زي خبركم تخاتلتنا كم يكنيهم أبزلهم وسلام أملاك مسكول خاتكم يخون لما عن تخا مسحفتي يوردا كاب كندا هنا مسيناكم علينا يوردا حفتي قاعد حن مساخي. انكو على أنت كابين حوي and thank you حاسلة أخبرك على عدم كاني. No problem. Anyways جزاكم حد شيء كنا نأخي قد محج ما تيخت فلت أخي جن نعرفش نتوم قد محج دير أخي اسكي يوردا من يعبله اللي أمه can you introduce yourself please. Yeah, for sure. Yeah, يوردانوس حدوي بحال أب كندا تأميت كندا أبز عدي أستاذ 10 عمت كير الله 4 قلعت طبقات قلعت هاللوني بتمرتي إني فتحي أدمي Justice General Justice Studies ببروفيشن كأني ميك اب ارتست بزنس اونر ميك اب يمهري اونلاين ستور علني حجها برايدال شوب علني برايدال ان فاشن ستور علني ناي مرعات فيلوتات كلا زشيت اللبوتا مالتيو ان تقرو بيت كعلني اب كوميونيتي خا اكتيفلي فولنتير قبري حق زي مالتيو ترجموني سرحي yeah I think نحجزي أهلنا. Okay, تصبت. Well, anyway, بزح profession يدلك سلازي that's why كاتسويعك دول لهم مع أنت anyway بفلاي نايلهم مع أنت استناقوا بزعبا أب كندا زلو إخواتنا حبشا ويكان نبرانا كندا كميز مثل تهزبنا خميز نبر انت شقراتي قات موزبلينا خنزارة ربموني كم جمرتا خوننا أبزن زحلفة وحدات عمتات ብዙሓት ሰባት ደቂ ወጻእተኛታት ንካናዳ ኣትዮም ሓበሻ ጥራሕ ደይኮኑ ብዙሓት ካብ ካልእ ተፈላለየ ዓዲ ዳኣተውሉ ብፍላይ ከዓ ሓበሻ ኢትዮጵያን ኤርትራውያን ከዓ ብዙሓት ዳኣተውሉ ሕጂ እስከ ቁሩብ ከመይ እዩ ስለምንታይ እዩ ብዝደሓለፈ ውሕዳት ዓመታት ብዙሕ ሰብ ከኣቱ ክኢሉ ምናልባሽ ናይ ፖሊሲ ለውጢ ኣብቲ ዓዲ ነይሩ ድዩ ወይ ከዓ እቲ መንግስቲ ሓድሽ ደውፅእ ሕግታት ስለ ዘሎ ድዩ ከመይ እዩ ብዝደሓለፈ ውሕዳት ዓመታት ብዙሕ ሰብ ከኣቱ ክኢሉ هو مالت كمتي نفلتو كندا بمدري ويدما بحجر درجاسي كاليتي زعبيت هاجر يعكب عالم مش ببزح قطرنا حزب population جن واحد يزلوا still سي 4 مليون سي إن شاء الله جنا يدلوا مالتي إن عبيت يعجن تخيل دلا أستات 4 مليون يزلوا محجي so إن عبيت يتخيل دلا حج أنت يجن اتقندي بزحات كندا وين كوينهم زي ردوا وين إحنا هون as an immigrant دين ردوا كندا ما تنحنت هاجر حزبي حيل دهبا بزح حزب سي حيل هبا ينحنت هاجر حج كندا خاني بزح حزبي يدلي ناتو اتناي أرجاويان population سي اندا بزح يزخيل دولو بشحن شعتن ميتن 9 شعتن ديو 9 حمشن كبارسي كاب حدا شوعته ينيرو كاب شوعته سبس حدا ريتاير خون مالت حججن كاب تريشو سي كاب زمت حمش عامتات قال دحر حج مالتيو تريشو كاب حدا ناب حدا يدخون دولو سلازم تاي مالتيو تني أرجاويان قطر اندا بزح تمنسين دا وحده اتناي مولاد مفرايد بالكاني بتعبي واحد سلازلوه حجي اتنا immigration population مبزح نعاتهم نتهاجر طقام سلازخونه مالتي بإيكونومي بمحبراوي سوري ባህላዊ الوعي ስለዘምጻ ለነተሃገር ጠቃሚ ስለዝኾነ ዳስ ዋይም ብብዝሒ ህዝብ ከምጽኡ ዝግደዱ ወይ ድማ ዝደሊ ማለት እዩ ሕጂ ከም ሓገዝቱን ይረኣዩ እንዲም በሓገዝ ደረጃውን ከም ዝኾነ ዓይነት ክራይሲስ ክህሉ ከሎ ውግእ ክህሉ ከሎ ብብዝሒ ህዝቢ የምጹ እዮም ዝሓደ ካብትናቶም ዝፍለጡሉ ካናዳ እዩ ግን ካብ ዓለም ኩሉ ዘለዋ ሃገራሲ ብብዝሒ ህዝቢ ነስታት 4-5 consecutive years عمتاسي كندا بتعمي تكافتن قدامو زلا هاجريا مالتي ببز حزب كاب منصا حجبت نعاتهم تقمون اللو نحنا ون نتقملو كستات كله خلخون يقل نعانا نخرب حنا ويدمانتي إيميغرانت خونه حزبس نخرج أطرا يكونون تقبلوا ودلو نحنا تهاجرون أدلاي سلازخونين نحتوسي اتناي ليبر جوب نساتهم حجي كله نجار ببلان اليوم دخلوه دحري كندي عمتي دحر كاب حجسي بشحن شعتة ميت سوري كلتا شحن 3 شدشن قلم سكونسي اتي 100% ناي ليبر ناي ويدما ناي قلبة سراح زبهال بإيميغرانت population كمال اليوم زلالي وساتهم حجي تي حدشت مزعت سنة ليبر نتناي قلبة سراح كله نساتهم يعمل سرحوه ስለዚህ ነታ ሃገር ሲ ጥቅም ኣለዋ ማለት እዩ ድሃር ከአንታይ ከአለዎም ከአኒ ናይ ስኪልድ ወርከርስ ከአኒ ደእትዎ ሓደ ክስታይ እውን ኣለዎም ምሁራት ወይ ስኪል ሰራሕተኛታት ፕላመር ዲዩዝ ይምሻሎ ናይ ኢደ ጥበብ ዲ ዝበሃል ዝኽእሉ እውን የምፁ እዮም
highly skilled دخونو دما كان بعد دكتورات واحدة دكتور سلازولو بكندا حجي ببزح نخطو ويدما توم اتيوم دلو خا permanent resident نخبوهم كا حجي خا يدليو قالو مالتي نمنتاي انتي الكاني تالنتون يليوم كم قدامي عالم سلازفلطو ات competitive ወይ كوادادرو سلازلوهم مهوراتون يليوم حجي بز كل عينت نقد مالتي قال اي استخالق كاني بناي تمهارو خاني بتعمل بزحي ناي تمهارو انت حاتبلو بانترناشنال ستودنتس ناب كندا ياتويو حجتي نيتي ايكونوميك ساعه كندي ودي 15 ديو قال زخون بليون انك نتحجر تقيموالو مالتي بايكونومي درجه حجي قلنا زو كله كان فحفح بيلوم بقى ببزح نجارات حنفشو شبلولو توم نبعلو مافت بوليتيكال هايركس تايزلو سباتون يكراخرو لو مالتي نسو انا منتايو بزح نعمتات كم بفلاي دحر كوفيد سي بتعمل ببزحات قطرو قطرتات يوم إيميغرانت خمتو تانيهم أبزو خا شعفا كرايسيس كمت جميرو مالتي سو انتايو سراح يلان اوكي تناي سراح شجر الرأي على تناي هاوسين تناي جزاوتي واحد الرأي على حجب كله خا تناي بيت مرتتات تعق population نزو كله خا أنا تهاجر كا ببزح مجد في لاينة تدتأنح population يقود أصل زلوا إذا خا بزح complain كافت تأمات كندا مالتيو بزح كاني تناي immigration فلاد جبر دلوي بزح زمت زلوسي نعنا أفكت جبرنا له وإذا ما تمتقول لهم جنكا نعوزهم بقع زخونة قرب كا يبلكم من كمالت كا بزح كركر على مالتي خاص تلا على حجك أنس وجميرة ماله. اوكي I think كله ولا بزيروب أو نحجي مالتي immigrant كأتخلو يعني long term يوم دحسوا خمسة هالكيو حجي توم إنجليزيين كونه ولا شودنا وين بزيروب أدلون تي نايم ولاد كستايم بزح يولد الدنيا حجي كم زبال كيو عند أرجو خد اللون عاتهم لكافتر تجبر كأدر كيلن كم زكتب لنا تسنح كمالتي كم وانتم أبزت وليدهم دعبيدك immigrant at the end of the day نتعديهم كقل كل واحد حجي توم إيرتراويان أبزت ولدوا بأوروبا تولدوا سي نيرتراي كونوا كقل كل basically نتي يوروبيوم كقل كل إذا كندا ها هوم سيستم يمثلني من حنسا كاني توم حزبها تقاوموا قبر خلوها نريهم علينا بفلاي كندا حجي بزعبا هنداوين بزح كستاينيرو مثلني بزحت هند اللوهم مثلنا التعدي يا حجتناي هنداوين قال زبها الحق أنا مزراب بزح كورابشن ونقالو نديو نتي سيستم سي ببزح بتمهارو ديوم بإيميغريشن ديوم قال ندابلون دامتو سي بزح يبلاشو والله حجتها حانتنا قال منشن كقبل زدلي أبقربا قزي سي 12 دبهال بيل واتيلو حجي بيل مالتي جانا ديت بوليسيز واتس مالتيو حجين already pass جرو مولو أفتنا House of Parliament سحليفهم مولو دمت عمد كاني ناب مصداق كم زخيد دولو حجزي نحنا كم حزب مالتيو نقول للناس لازم الكت أفتي بزعبات قدامات بزعبات information نحنا بزحق زي حابشة خنكون كلنا عين فلتني أنت خونا له في political لو تتعتمد نعنا كو أفكتي تقبلنا إحنا تنبرتنا يتعدس لزخون ناسي بستفلالي عينت مجديك تقلوا الناس ناقدني specific اللي خازخ أنس نإيميغرانت زملكاس لزخونة بقى مش عارف كنكتاتل كنفلت تزبهال دخونه نجار تعاومو دي بعدين خن بالسلام وصل فينا هنوتسي اتزلو نجار حبيرنا كنكون سي نعنا مناتوس immigrant انت حاتبلو immigrant status دلهم يدما permanent resident دلو جنا citizen دي كونو temporary work دي مبزحتو حابشة خا PR مالت permanent resident كوني زمتنا بزعدي ولا نعم سنا deportation مالتي overnight كأخنز بأمريكا تقبرو دلو كم عينت نجارات نخجبري حجة حجز وتزلو سلازي نعناون أفكت لز جبرنا كم حبرة سب نزل نجار كنكتاتلو إن إحنا قدمتنا بنسمع الجزين بوتان كبت كله قدمتنا هنسمعسي قديت أنا خون على مالتي سئلنا كوفي الناس كن عزب كن رئية بالناس قاعد دحر واي كاب دخون حجين تايو إتي ساتهم توم أبتي لعلة حق ويناي بوليتيكا دلو انت أمزو بلوزلو نزيوم بزي حقاو زمتو وي كريمينالز دخونو مشالو نت كورابت دقبرونا السيستمز نعوم نمكو تتاري أمزبلو دلو مسكونا قن نعوم ترى يكونن أفكت خقبر إذا خا قنا بقاقو يامكو قوات أتاروان يروان جزنا خلاتنا نعنا ونسل أفكت دقبر مالتي بر أفتنا هندوان دبلكايو of course ببزو حينات مقدنة السيستم كورابت ندا قبرون دا أتاو يبالاشو لو داس واي كاتهم كندا وين كا كومبلين دقبرو دلو خا بتحدو جن حقهم يعني مخناتو حجي من اسيات أبزعدي كان بهلن لمدن دكنا عسى شو دشنا مسقبرو سرح كجمرو لو
ولا ود حلافي يخون ولا ود هفتام يخون ناي قدن وقت يكسرح الوقت بلمدي ويد ما بحلن أي تعدي كوميو تناي work ethic مهارو اللوام حجي أبز حجي ساعات كن بتعمي يوم استراجل تقبلوا له قلعت تحجي قلعت دعاتو سام ناي ريستورانت ناي فاست فود مش هلوت مينيمم وجد خفلو سرح يمزعتو برقت السون جن يلن حجي مناتو مبزحتو إندان هندان حيزو ما إمداس واي ونهنا كومينيتون سرح بمسعان تشجر دلو حجنتايو توم 20% ناي منسيات population سي سرح سينهم سلازلو تولدي تي كله دهول majority population ناي كان دخا complain قبرالو ويدما تناي مشالو قللو تسكمت علو يبلالو مالتي بتحدو جنكا حقهم يم حجنا زخلو نمترايلو من ديوم زبلو دلو جن أقدمهم يم كتاري ونيروم حجن حكم عنت حقواتي جن نخلنا عفت خجبر الناس لازخوانا بفلاي دمانتهم جنا permanent resident دلو وراتهم دي حزو أفكت خجبرهم سلازخوانا سيت قلوا سلازلو مكتتال نحنا هادم سنا مسمع سجديتا خونا ناي مالتي. أوكي. حجتي حزبنا تي أول الحبشة تغلى حجين كندا بخميدة أتونا بزي أوروبا درجة من الوحيدنا عاد إنجليز كم زي سجرة دوب بهالواي بحر سجيرو إدمتس ويك بتراك تحبي وقال ملا إدمتس أبا أخواتكم حجة حبشة كم يزأت دولو بزح جروب 5 قال ملا زبها نقرات علىكم مثلني كم يتتأتت وات حبشنا كم يلينا بتعدد أتدولو. وأبزعدي دس بلاك أبزح جزء more legally خاطعت تدخل كندا وحدي بقى extremely rare بيو اس حجو سنتيقوم من بمكسيكو بقال جيرو من يو اس عاتو يمش يو اس حدا يتقبلهم شعور إن كندا خاطو تدخلوتات نيرو حجو قلنا border كله خاني completely عطو كان جيروم كا حقتات كاوت يعملوا له خانعو بوزاتو كن وحدات يوم بزو حيكونن ويدما قدم كا أنت نيرو خا باسبورتو ما بيربورت قديدهم كا يدوم دهبو خا نيرو مالتي እቲ ማጆሪቲ መብዛሕትኡ ዝመጽእ ግን ብሕጋዊ ዝኾነ ገና ኣብኡ ከሎ ፐርማነንት ሬዚደንሱ ተቐቢሉ ዝመጽእ ህዝቢ ይበዝሕ ማለት እዩ። እሱ ከዓ እንታይ እዩ ብፋሚሊ ስፖንሰር ብሬፊጂ ዝመጽኡን ውሕዳት ኣለዉ። እቲ ዝበዝሕ ግን ብናይ ፋሚሊ ስፖንሰር ወይ ብግሩፕ 5 ወይ ድማ ብናይ ኮሚኒቲ ስፖንሰር ማለት እዩ ወይ ድማ ብናይ መርዓ ናይ ፋሚሊ ንትኽኻብ ከዓ ብኾምታት ከዓ ዝመጹ ከዓ ኣለዉ። ብዙሓት ከዓ ኣይ ቲንክ ከም ሱፐር ቪዛ ገይሮም ከዓ ወለዲ ወይ ቤተሰብ ይመጹ ዓበይቲ እሞ ኢዶም ከዓ ድህቡ ከዓ ኣለዉ ኹም ከዓ ብኾምታት እዩ ብዙሕ ንካናዳ ዳኣቱ ሕጂ ሞስትለሲ ሴፍ እዩ ማለት እዩ ብሕጋዊ ዝኾነ መገዲ እዩ ዝመጽእ። اوكي اتي جروب 5 كما يتسرح يرد حفتي نزوم ابدا لنا سي بزح يردأنا نندي how does it work هو جروب 5 حجنا ابنت انا نحوي وين حفتي كمت يدلمو حموشته سبات يكب حجي حموشته سبات سوري انا حمشيتهم كوينه 4 سبات اكيبه حموشتنا نفرم انا وحس كونه ايه حجي تكافتم حموش سبات كان تحدا غزا هلو تحدا خمس رح لن تحدا خمزي انكم لن خبل كله نتي كيس موريت انكرو مخنياتو مس مصات سبسي ام ايد منغست اي ودون وين منغستي اي شجرن كمالت مالتي تي حموشته توم حموشته سباسي نحنا حلافنت كنوسدينا انا مالتي بيزيكلي زتحاز جنزبون على حجة تتحاز جنزب كان عبنا حجة أنا جزع تلني وي بيزنس تلني وي كموت جنزب تلني 5 لن خصو 5 لوخن بالكلام هات تتحاز جنزب كأي قنص مالتي معناته تزرع يودلخو أناس جزع لني أخل مدك أسن نفاميلي يخون حداديو مسدرو دي خمت نعوخ كأمت قالو زخ لعب جزاين عمد كعقوبو زخ البوت على نخبل كلهو ناتو تتحاز جنزب يقنص مالتي ناتو تتحاز دمن ل7 عمد جنزب قالو سبونسر كتكبر كلها كندا حج قدم أي نبرن دحرجن تي أبيد منجس مودا ويدما انتي خاطب لوز والفير محتاج مش بزحة متحاز تجميرو مالتي كني شو منتج عتعمد وي شو منتج شو عتعمد كلا كل تشحن قالن قرب واحد يروح جندا بلقن ساعة صرت حدا شحن حدا سب قال خاطر تحس مالتي of course دملس يجن تقطري بناي فاميلي ندا بزح مسكرة تجنزب كأسالة شح قال العليون كخون خيلي حجي زملس ولا تخونس جن كندو أكب زخل سب كهلو سلا زخل تجزال لأنه يتخمز لأنه قبل كله يسوي يحجز مالتي سلازي سبونسر غير كحدا فاميلي اندحرامتي خيومسي حجي زمدك وين دحوخي اندحرامتي خيومس دوكون مس بعلت بيتون اتهم حمشتتهم كونكم دم تخمم اسهم ديكم تخلوهم كلنا جزا خرايم ناي مغبوم ولا قلمله وي منغستي يحجزومي نو منغستك حجزوم ما يكلني حدا عامت ملو حجي بالبرمننت
حد عمت ملو permanent resident كوينهم تمت يوم تناي قلعة نابنت قلعة اللوم تناي قلعة زوستو child tax benefit دبها الكوستو اليوم كأو حليفو كنا حد عمت ملو كم منجست زخون عينت حاجز كحطو أي كلوني of course اتحكمنا جل كله نزايو جن جزا ناي حوسين ناي منجستي ويم دما ناي welfare جنزب مالتيو نشتاك حطو أي كلوني حجي كمون خيكون تي ويدما أبك أبحث تشجير لهم أب منجستي إيد كي ودكو اتي سبونسرهم من حدا عمد كخولهم كم زلو of course كسرحوا يوم سرح كدخم يوم من قدسي كترقل لهم يحاجة زخ تكاريوم يحاجة لجن زحلف تشجيرهم دحر ولا أنا عم سرح لي رخبوسي اتي سبونسرهم يحلف إن توسط زلو أنا مالتي ويدما اتس كمو خيكون كا اتستحزر لهم جنزب كا كذا خرايوم يخون من نبابر يوم كخون يحجزهم من مالتي. Okay. What happened دحر حدا عمت كه عمت متصنحو ستيل سرح يرخبون اتمنجستي والفير كوبا مخل؟ دحر عمت كحد تدخل يوم والفير كحد تدخل يوم منجستي جزاون كحد تدخل يوم ناي منجست جزا. اتي حجي نروي حدا عم بري. حجناي سرح أدل نظام حدش تدموتو كميو بزحات سوات قال يوم كومبلين كجور خلون نسمع أبزون أب كندا سرح يلند بهال بزح نجارات نسمع قال يوم كا أتوي لهم كا قلتي فهم سرح دجمورو خا نسمع كا ما بيتسم نازمادنا أتوم سبالكوب كل تسمني سرح جميرة أين عبكون سرح قلتي فن تدهاوني ولا نايتريتون ولا نايجلا سريحة حجي من صبوا خير على خد بقولنا خالو حجي وإذا قال يوم سبات سرح يلني لهم كومبلين كجور خلون نسمع قال يوم كأني إنه مساعد هو سرح له خدرو أم أوكي كل لها نسمع لنا سو اسكي أبزن وحدات عمت هدر أخير ناي سرح عدل ناي لوطتات كما يودلو أو حجي إتي كم تقدم دبلكو بين حوي سرح of course تشجر على كندا تي ايكونومي دحري كوفيد اوف كورس بريسيشن يو عندنا خمس العقل زخونه ببوبوليشن مشالو تي نا ايميغريشن كم توز كنحو كله سي نتي ايكونومون وي نتي ناي سراح شجرون ماليسو تسلواتات كيرولو نديو سراح شجر الله برغت جن كا تي نحنا انتايوت نحنا خمي غيرنا إنا ندلي دلنا نزبل كاني السون ناي بعلو رأسو زخال حجي بزو حلو مالتي وي أبزز حجي قربا جزيتات نريو دلنا خفتم حدش تمتاتي بزو حندي خا جيجاتات تري بخلتيو سايد حد جزي اتهم واحد جزي اتهم عمتات خعمتو تريخا توم تقبلت مالتيو مبزحتو جزي جن اتهم زمتو زلو تي expectation ناتهم هاي كوين يتأنح ويد مات entitlement كمزي تورني حوين دي خاويد ما سرح من مرات ونتعب حد تسمي خا نايب حق خا قبل بوم كوينو خا سرح تشجرو من دادلي وخا از سان هون على ويوم جانا كم عدزت انا حسب انتاي مخركم مسيلك بين حوي of course سرح شجرالو دي سرح كاني سرحتنيا تشجروم كا بتعم هاي لزدلي عدتات كتماتات كالو رح أقدبلو مالتي بزح immigrant community زي عطو زي بلو حجي نحنا of course very segregated community نا تبلكاس كان زناهنا إنا ندلي ولاون بات negative aspect ندحك الزارب كوينة دفيرة أب كندا خويناس كم أفريقيا خنبر ندلينا بزحك زي حجي تباهل خام قدافا يكونن اتمننت كام قدافا يكونن نسو خمزة لو خينو جنك أنا تحدش عدمتي خايو زلها خا انتايو انت عينت سيستمي زلو انت عينت حبرة تسابيو انت عينت قوم ما سنعو يخا كتفلت كتمهار ازيس نايتي individual حلافنتي نايتي نفس وكفسي حلافنتي مالتي قديتانا يخا أنا خحشنا مالتي حجي إذا قلنا يكوننا نحنا نقبر نستيد بقى عندتي كم أفريقيا خلنا نبرينا ندلي ويون أبحلوف كنا نبرينا ندلي بزعبها هاجرنا ترى إذا قد سنة طبق يكوجد أنا زخة كله بالانس كنقبرون خلينا أنت خونا نت قدام نت كتبوا دلك عتتنبروا له زلها نت معلتاوي هي ود كاز خونا دلو نجر نمم حياشي نعو انتاي خونا له كبابيخا انت عينت عدي إذا نبردو له انت عين السيستم يكفل تقول لني انتاي نفسي نيوتي بفلاي دمها عند حر فاميلي زلنا خوينا فاميلي نمرح كوينا أو العز ولدنا عند حر كوينا سي بتعمي وأقداسي إن شاء الله نايدك أنا فيوتشر سأب الناس لزخونسي انت عينت حبرة سبين عندك أنا نعبد لنا انت عينت حقي وتعلو بزعباني بيت مرتي ولا كانت زجن بزح جزي disappointing part مالتي بينا حوي أنا سكون تخينه بدعم أبنائنا community إذا بدعمي نازحلات حجنا بتح حسب كخم اللس نوين بتحطها خم اللس كن كم تزبلكوا أب روح بوتاتات بزح صراحة شجروا يوم كماني
هجي أنا نتايم مبالكون تايم مخوركون أنتم نعيش تحواتي أو داتنا والدين مالتي بفلاي دما سينجل تخوينو ولا سب حدار كوينكا ناتوس ات بيزك نيسيسيتي صراحة داي مركب مالت ولا حنت إنكم تزي بالكاس نا ولا حد يخصم سجوم زي تخيل تعمي وجنك أدلوه دحر سريح كاتا أتولو نايلة تنجرها تروح بلو اندحر مقد رخيب كاغن نصبح كتحسب تنفاس كتركب غزاري خكاريدي خمزدي خغبر ماكينا دي نتعدس مشالو نيشتي تنفاس هيبكاس نختنقصاس زحق زكاس تمجمرا بيزك تخونه نسيسيتي صراح مركب حجنا زنو خون كابتي نحنا ساتريتد اندي ابز نتاخخ مش ما ايكون لكو غن اندحر صراحه او ابز حجي زنبرلو دلخو كتماسي overpopulated كوينوسي زحلفون ديسكاس غيرنا دلن نيرنا اينا ولا نت ناي سيورج ناي ماي نتي انفراستراكشر ناي ختما ولا سي لعلعقم يخوينو ودلو كاب كل إخا بني حبشة كومنيتي ترى يكون أنا سبونسر جبر تناتي سبونسر دجبر كوبز مت سو سبونسر دجبرهم كل تسواديم أبز متو كل سب كومن دابليت تاخ خبدلو تحرك إيزي تليف سيتي كاب كندا تباهي لو خا كاب كل ختماتك ناي كندا ونبز موف جبر له شرح ناي قدني خصان حجت مش على فلكسيبل كوين كاجن بدديلكا سرح اندحر رخيبكا نابكا لنشتي كتما مخادون صبقي بز حدا حسب ادفانتيج አለዎ ንምንታይ ቀዳማይ ስራሕ ረኺብካ ኣለኻ ትንፋስ ታ መጀመርያ ተድልየካሲ እፎይ ትብለላ ሰሪሕካ ተኣትወላ ነገርሲ ረኺብካ ኣለኻ ማለት እዩ ዋን ስቴፕ ahead ሽዑ ኸኣነ ቋንቋ ክትፈልጥ ኢኻ ናቱ ኣማራፂ ይብልካን ናይ ተዓዲ ሲስተም ክትፈልጥ ኢኻ ምስ ኮሚኒቲ ሲ ኢንተግሬት ክትገብር ኢኻ ሕጂ ዝኹሉ ኣድቫንቴጅ ኣለካ ሽዑ ቁርብ እግርኻ ምስ ተኸልካ حدا عمدي ولا تحتيو خمان صبو اندحر سريحكا تدلخا ختما ختكيد مسلكا يبز دلخا ناي كندا ختما مفك تقبرسي ولا حنت اقم يبلكان حجيكمو انت زقبرو كاب دچنانو كاب ناي قدن اب حوي قون محازاي دفلطو سب كخونا لن انت زيبلنا يمرص بلانا مالتي كم حساب أبزي لندن ونتي قدم كان منويح عامتاتكم يقاتمنا نيرو كله تحابشاس أب لندن راح يكفزل نيرو شعقنا مالت كم زبال كيوتنا يسرح أدل ندات سبب مسكده كومون نايقزاوت تشجر مسبازحي شعو تمنقستون بعلو كبتنهم جميرو أحجي أب كله أبعد إنجليز دارق أب كله وثاتات حابشا الله تبلت خيلي قدم جن كم زولكي ويابتنا عبيت ختماتات ويك أبلو على لندن راح يكب نيرو حجي جن كواتس مسجمرو جن دبالات أجاز أخراق جميرو من يسرح أدلون كم زبال كيو كركب جميل سلازي I think كندا ونأبكم ستيج دولو خوين يسمع عني جن دحرواتي خاقن مور عدل على مثلا خوين يسمع عني هو بتعمل بزح عدلات هالو بولا ببروفيشنال لبل حجي كم زعبنا هيلس كير كم زبالكو عن تويتني أرقوتي بزح سلاز بزح دولو عبتنا هيلس سيستم زيني عبيت مقلاي قلب حتى الكورس وسيط كات صرح صراحات بتعمل بزح يزلو فلاي كم زبلكا بعل نيوفاوندلاند لابرادور قال زبحلو عدتات بتعمل يوم تشجرو حجي أول مفكركا تسرح انتاي تصقام اللو مشالو دحر تملس أبدا لخا يقزي هاخ تملس تخيلي خا حج كم زنس خاد بالكي بعل أوروبا بعلهم أبدس بلهم دقتوهم سدتنها دس بلهم ديكونس ببوتو كم بتنتي population ريومسي تي أبزي خووني لهم يحيش لهم بب ختمو ودسدوهم أب كندا خم إيكونن مهنياتو تسبونسرز قبرا كاسب سلازخونا قبلا كادلوو بخوم مهنيات حجي داسواي أب حدا كتما نبزح مالتيو ناتو كم زبالكو قديمة أنا دمت أخو سبتلو نسو خانتيو ندابلسي سبب حدا يترنه مالتيو حجي تصبقو نقر اللو واندي أبز حجي قزيقن مستنا يسرح شقر دلو تقام يخون أغلى مالتيو سلازو وزيل كان يمسرح الدلاتون سلازلو سنعوون نرأيو خبالي فتو أنا كاب سرح سينيل ناترين الشقر فكورس نا يسرح شقر اللو انديو قن كاب تحاليتي كاب منشن كقبراز دالي بين حاول دايما مرات مالسي كله نجارسي كابني اشتياقات الجمر كم دمار تقولوا أنا ديت ريت كسرح يلون بقى بتعمل قلبهم زوج هو محواتهم ناشتو الله وحجي ما سيساتهم حسبوا خندي عمت أبز عند أمة خلوسي كل سكاب ريت الجمر مينيمم ويش سريح كيا خامة شما بزس الدسي كأو جمير كيا خان رأس خان دعبة خات خي كم تنسخة علامة زلكا هم تزلكا يعني هوت كم زخوني عب كم زخبتي حزب الكاس عبز عدسس كايز دلمت دلاك خد كونت خليها كتمهار of course اتمجد تقعزو قليل كي كخون خليو جن عبد الله كخبت دكتور كخون دلي إلو حد ود 3 عام سمت يبز عدسي دكتور كخون خل تجمع لنا of course اتمجد دينا ويح كخون الحبات أو حب كم زح إن شاء الله ورد ديب كله خل خوني بعد دلاك خد كونت خليها حجي انت يوجن كاب تحتي خات الجمر زخونة سبسي كاب تحتي الجمر إسرع عمد كلمة يوم كارت ريد جميرهم
ብዙሕ ነገር ፅዒሮም በቃ ደፋፋ ኢሎም ንሕዋተይ ንስድራ ኢሎም ክሕግዝዎም ፀኒሖም ይዕብዮሞም ኢሎም ከዓ ካናዳ ምፅዮሞም ኣብ ገዛኦም ተቐቢሎሞም ኦኬ ከምዚ ስራሕ ኣሎ ክብልዎም ከለዉ ኣነ ደ ፅሬት ክሰርሕ ኣነ ከም ስራሕ ይሰርሕኒ ይብልዎም ማለት እዩ ሕጂ ሕሰቦት ንዓኻ ነቲ ተቐባሊ ወይ ደነቲ ዓብዪ ሓዊ ኮይኑ ክንደይ ከርተት ኢሉ ኣብዚ ዘብፅሖም ሰብሲ ከመይ ዓይነት ዲስኣፖይንትመንት ይስምዖ ኢልካ ሕሰቦ እሞ ሕጂ ከምኡሲ ክነማርፅ የብልናን ምክንያቱ ኩሉ ሰብ ካብ ንእሽተይ ክጅምር ዘለዎ ኣብቲ ንእሽተይ እሙናት ምስ ኮና ኢና እግዚኣብሔር ኣብ ዓብዲ ሸመና ወይ እውን ኣብቲ ንእሽተይ ሲ ምሻሎት ነቲ ዝሓዝካዮ ስራሕ ሲ ብንእሽተይ ትጅምር ወላ ሓንቲ እንታይ ፀገም ኣለዎ ትሰርሕ ካብኡ ከዓ ቀሲልካ ከዓ ኣፕግሬድ ትገብር ማለት እዩ ኣብ ዝኾነ ከምዚ ምሻሎ ከም ኣብነት ሲ ቢና ሓወይ ኣብ ብዙሕ ቦታታት ንሰምዖ ንሪኦ ኢና ከም ቴስቲሞኒ ወላ ማለት እዩ ሓደ ከመይ ድበለ ሃፍታም ሰክሰስፉል ናይ ቢዝነስ ኦነር ሬስቶራንት ኦነር ሰብኣይ ክነግረካ ከሎ መጀመርያ ኮስታሩ ኮይኑ እያ ጀሚረ ይብለካ ካብ ምኹስታር ናብ ክሽነ ምሕጋዝ ኣትየ ሕጂ ፍታ ንእሽተይ እሙን ስለ ዝኾነ ይተሓለቑ ኣፍቲኣ ከዓ ክስግሮ ክኢሉ ማለት እዩ እሙንን ትጉህን ስለ ዝኾነ በኣ እዩ ካብኣኻ ሓሊፉ ከዓ ካብቲ ሸፍ ከዓ ብጠባይን ብእሙንነቱን ስለ ዘመስከረ እሱ እቲ ሸፍ ከዓ ካብኡ እንዳተምሃረ ከዓ ንባዕሉ እውን ሸፍ ይኸውን እንዳበለ ከዓ ናይቲ ሬስቶራንት ኦን ይገብር ሕጂ እዚ ከምዚ ዓይነት ታሪኻስ ኣብ ብዙሕ ቦታ ንሰምዖ ኢና ማለት እዩ ሕጂ ካብ ንእሽተይ ኢኻ ትጅምር ኩሉ ግዜ ዝሊልካሲ ጥሪልካ ናብ ላዕሊ ምድያብ ዝበሃል ነገር የለን ኣይ ዶንት ቲንክ እቲ ናይ ሕጊ ናይ ሂወት ከምኡ ዝሰርሕ ከም ንዓይ ከም ዝርዳእኒ ማለት እዩ ብፍላይ ድማ ኢሚግራንት ኮይና ኣብ ሓድሽ ዓዲ መፂና ደይንፈልጦ ብምእቲ ድዩ ብኻኡን ላዕሊ ዓመታት ካብ ትንሕና ዝመፀናዮ ሕብረተሰብ ዝቕድመና ሃገር ቀዳማይ ዓለም ዝበሃል መፂና ሲ ንዕኡ ክንመጣጠርቲ ኮይና ሲ ኣብዚ መጀመርያ ኣብቲ ንእሽተይ ክንጅምር ኣለና ኣብኡ እሙናት ኮይና ትጉሃት ኮይና ንዕ ፅቡቅ ጌርና ምስ ሓዝና ከዓ እግዚኣብሔር ከዓ ናብ ካልእ ነገር ንክንሰግር ከዓ ኣፍ ደገ ይኸፍተልና ማለት እዩ እጂ ከምኡ እንዳበልና ናብቲ ደለናዮ ደረጃ ክንበፅሕ ሲ ዝሕዘና ዝዓግተልና የለን ግን ኣብቲ ንእሽተይ ግን ክነማርፅን ክንዕቕን ግን ፅቡቅ ኣይኮነን ይብላነ ማለት እዩ ልክ I think ብድኸድካ ዓድኻ ዳርጋ ኸምኡ ወላ ኣብ ኣሜሪካ እውን ብኸምኡ ብንእሽተዮም ዝጅምሩ ብትትሕቲ ዝኾነ ወላ ኣብ ኤውሮጳ እውን ከምኡ I think ብካናዳ ከምኡ ይኸውን ደሎ ምናልባሽ ግን የወርዳ ሓፍተይ ቁሩብ ንድሕሪት ምልስ ከብለኪቶም ስፖንሰር ገይሮም ብስፖንሰር ድመፁ ወይ ከዓ ከም ረፊጂ ኮይኖም እቲ መንግስቲ ዘምፅኦም ወይ ከዓ ብመርዓ ድመፁ ሕጂ ምሳሌ ካብ ዩጋንዳ ካብ ኣዲስ ኣበባ ካብ ሱዳን እውን ነይሩ ከምኡ መፁ ሕጂ ንዕኡ ክፅበዩ ግን ነቲ ናይ ካናዳ ወረቐት ኣለኒ ወይ ገለ ክብሉ ግን ክልተ ሰለስተ ዓመት ዝፅበዩ ብቲ ዘለዎ ዓዲ ኮይኖም ሕጂ ምናልባሽ ንካናዳ ምስ መፁ ክጥቕሞም ዝኽእል ሙያ ከጥርዩ ይኽእሉ ዶ ኣብኡ ተማሂሮም ወይ ሒዞም ክመፁ ዝኽእሉ ነገር ኣሎ ዶ ትብሊ ኣብ ካናዳ ምስ መፅኻስ ድሕግዘካ ነገር ገሊኦም ማለት ሲ ሰቂሎም ክፅበዮም ፀንሑ የሕዋቶም ገንዘብ ሰድሎም በቲ ገንዘብ ገይሮም ከዓ ሰቂሎም ክናበሩ ፀንሑ ማለት እዩ ግን ሕጂ እንዳተፀበይቱ ፕሮሰሶም እንዳተፀበዩ ከሎስ ገለ ነገር ክሕዝዎ ዘለዎም ነገር ኣሎ ዶ ሽዑ ካናዳ ምስ መፁ ክጠቕሞም ይኽእል ትብልዮ ብጣዕሚ ብዙሕ እምበረይ ቢናሓወይ ማለት ሲ ሂወት ሲ ንሎማዓንቲ እያ ክትነበር ዘለዋ ሕጂ ሎማዓንትስ ኣነ መን እንታይ እየ ዝደሊ እንታይ ክኸውን ዝደሊ ፅባሕከ ምሻሉ እቲ ናይ ኩሉ ግዜ ኣነ ድብሎ ንዓይ ከዓ ስለ ዝጠቕመኒ ቢናሓወይ 5 years ፕላን ክንገብር 10 years ኣብዚ ውሽጢ 5 ዓመት ሲ እንታይ ክኸውን እየ ዝደሊ ከምዚ ቪዥን ቦርድ ከዓ ክንሰርሕ ከዓ ብጣዕሚ እየ ዝመክር ንሰባት ንዓይ ስለ ብጣዕሚ ዝጠቕመኒ ማለት እዩ እንታይ ክኸውን ዝደሊ ዝብል ሕቶታት ክንምልሶ ኣለና ፊውቸር ኦፍ ኮርስ ንፊውቸር ንክንነብር ኣይኮነን ግን እቲ ፕላን ክነውፅእ ከለና እቲ ምሻሎ እቲ ቪዥን ንገብሮ እቲ እንታይ ምድበሃል ቪዥን ሲ እቲ ራእይ ንገብሮ ነገር ፕላን ንገብሮ ወይ ከዓ ውጥን ነውፅኦ ነገር ብጣዕሚ ኣገዳሲ ኣብ ሂወት ሕጂ ካብ ሎማዓንቲ እያ ግን ትጅምር ሎማዓንቲ ኣነ መን እንታይ እየ ዝደሊ ኣብያ ኣለኹ ገለ ዝብሉ ሕቶታት ሲ ክንምልሶም ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ ሕጂ ኣብ ኣፍ ኩሉ ዓዲ ኮይንካ ሲ ኦፖርቹኒቲ ኣሎ ኣነስ መሓዝቲ ኣሎ ኣብ ኡጋንዳ ዝቕመጣ ክመፃ ናብዚ ዓዲ እውን ይሓስበኦን እየን ምክንያቱ መፅአን ሪአን ወይ ክዛወራ መፅአን ኣለዋ ክነብርኦ ግን ኣይደልያን እየ ምክንያቱ ኣብኡ ፍቲ ዓዲ እቲ ምስጢር ግን እንታይ ኮይኑ እዩ ዝስማዓና ኣነ ኣብቲ ዓዲ ምስ ኣተዋ ንካናዳ ክኸይድ ወይ ናብቲ ቀዳማይ ዓለም ዝበሃል ኩልና ንፅበዮ ነገር ንክኸይድ ኢለን ምንባር ኣይኮናን ጀሚረን ስጋዕ እሱ ወላ ዝኸውን ሲ ሎማዓንትስ እንታይ ክገብር ይኽእል ናይዚ ዓዲ ኦፖርቹኒቲ ሲ እቲ ሪሶርስ ሲ ተጠቒመስ ነዛን እለት እንጀራይ እንዳበልኩ ሲ ክዓብየሉ ዝኽእል ኣነ ክብልፅገሉ ዝኽእል ነገር እንታይ ካብ ምባል ምርኣይ ካብ ምጅማር ይድብገስ ማለት እዩ ኣብኡ ከዓ ፅቡቅ ስራሕ
ሳክሰስፉል ስራሕ ሃልይወን ከዓ ደቀን እናብረአን እንድመርሓሉ ፅቡቅ ናብራ ኣለወን ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ክብል ኢለ እዚ ዝብል ዘለኹ እቲ ካናዳ ምምፃእ ፅቡቅ ተኾነ እኳ ምክንያቱስ ኣብ ኣፍሪቃ ሕጂ ሴፍቲ የለን ብዋትኤቨር ሪዝን ካብ ዓድና ወፂና ኣለና ኣብ ካልእ ናይ ኣፍሪቃ ዓድታት ነብር ኣለና ኣብኡ ዘሎ ሪሶርስስ ብዙሕ እንዲ መዓት እንዲዩ ማእልያ ደይብሉ እንዲዩ ክንጥቀመሉ ከዓ ኣለና ባህሊት እንዲ ኣነ ግን ከዓ እቲ ናይ ሴፍቲ ጉዳይ ስለ ዘለዎ ንካናዳ ምምፃእ ምድላይና ወይ ንካልእ ቀዳማይ ዓለም ምኻድ ምድላይና ሕማቅ ኣይኮነን መፂና ኣብዛ ዓዲ ኣትሊስት ወረቐት ሒዝና ምክንያቱ ናይ ካናዳ ወረቐት ሕጂ ሲ ብጣዕሚ ቫሊብል እዩ ናይ ካናዳ ሲቲዘንሽፕ መሓዝ ማለት እዩ ሕጂ ንዕኡ ምግባር ሕማቅ እኳ ተዘይኮነስ ግን ነቲ ደይ ምግዳፍ ነቲ ደይ ምሕዳግ ጌርና ግን ኣብኡ ክንነብር ከለና ብፍላይ ድማ ነቶም መንእስያት ኣብ ዒስራታት ደለውሲ እቲ ግዜኦም ከየባኽንዎ ክጥቀምሉ ምክንያቱ ኣብዚ ምስ መፅኻ ከም ተቐዲመ ድበልኮ ንናይ 100 ወይ ድማ ልዕሊኡ ዝኾነ ዓመት ኣቐዲሞምና ፋስት ክስታይ ከይዶም ምዕባለ ከይዶም ደለዎ ሃገር ኢና መፂና ኮምፒት ንገብር ስለዚ ኣትሊስት ተዋሓደ ከማን ቋንቋኦም ፅቡቅ ጌርና ክንመልኽሲ ንዓና እዩ ዝሕግዘና ማለት እዩ ጂ እቲ ግዜና ካብ ኣብ ሶሻል ሚድያ ወይ ድማ ካብ ኣሕዋትና ካብ ምፅባይ ገለ ነጥፍኦ እንታይ ኣነ መኒ እንታይ ተኣምላኽ ንዓይ ዘቐመጠለይ ተውህቦሲ ምክንያቱ ኩልና ጊፍት ኣለና ኣብዚ ምድሪ ሒዝናዮ ንመፅእ ንፍለጦ ማለት እዩ ንዕኡሲ እንታይ ፖቴንሻል ኣለና እንታይ እዩ ዝፈቱ እንታይ እዩ ዝምባለናተይ ካብ ምባል ካብኡ ተበጊስና ብንእሽተይ ትጅምር ዝኾነ ትኹን መፅሓፍ ድያ ሙዚቃ ድያ ዲዛይን ድያ ናይ ስነ ጥበብ ድያ ኢድ ስራሕ ድያ ስኪል ድያ whatever it is ማለት እዩ ሕጂ ንዓሲ ኣብ ገዛና ኮይና ካብ ሶሻል ሚድያ ንስኢልና ንወረ ንዕላል ንኢንተርቴይንመንት ጥራይ ንጥቀመሉ ንመምሃር ኢና ክንጥቀመሉ ንኽእል ኢና ዩቱብ ከድካ ብዙሕ ነገር ኢንፎርሜሽን ሲ ክትወስድ ትኽእል ኢኻ እዚ ክብል ከለኹ ግን ሓንቲ ከጠንቅቆ ዝደሊ ማለት እዩ ነዚኦም መንእስያት ኣሕዋትና ወይ ሕጂ ሶሻል ሚድያስ ኩሉ መሃሪ ኩሉ ፈላእ ዝኾነሉ ኣክሰሲብል ዝኾነሉ ግዜ ኩሉ ኣብ ዩቱብ ይኹን ኣብ እንታይ ትብሉ ኣብ ጉግል ዝረኸብናዮ ነገር ኩሉ ለጂቲ ወይ ድማ ካብ ሓቂ ዝተመርኮሰ እዩ ማለት ኮይኑ ኣይኮነን ግን እቲ ዘልየና ሲምፕል ኢንፎርሜሽን ወሲድና ግን እቲ ቤዚክ ዝኾነ ክንጥቀመሉ ዘለና ነገርሲ ብዙሕ ጥቕምታት ዘለዎ ነገር ኣብ ዩቱብ ኣሎ በቲ ንሕና ንደልዮ ዝምባለ ማለት እዩ ሕጂ እቲ ግዜና ኣብ ከምኡ ክነጥፍኦ ፅቡቅ ኮይኑ ይስማዓኒ እታ ናይ መዓልታዊ ዕለት መዓልታውሲ ግዜናሲ ክንጥቀመላ ስኢልና ዌስት ከይገበርናስ ክንጥቀመላ ንሕዋትና ጥራይ ክምውሉና እንዳተፀበና ኮፍ ኢልና እንዳበላዕና በቃ ካናዳ ምስ ከድኩ ዝክገብረ ካናዳ ኣይኮነን ከምኡ ይኮነን ሂወት ከምኡ ይኮነን ሎማዓንቲ ክነብር ደለኒ ፅባሕ እንታይ ከም ዝኾነ ኣይፈልጥኒ ንሎማዓንቲ ክነብር ተኮይኑ ከዓ ንሎማዓንቲ ዘልየኒ ነገራት ፈሊጠ ንዕኦም ክንክገብር ክስጉምትታት ክወስድ ኣለኒ ሕጂ ከምኡ ዓይነት ኣረዳድኣ ሒዝና ክንነብር ከለና ንዓና ይጠቕመና እዩ ንፅባሕ ንግሆ ማለት እዩ ዳስ ዋይ ከዓኒ ህንዳዊ መፅኡ ብዝዓድሲ ኣትሊስት ቋንቋ እንግሊዝ ፅቡቅ ገይሩ መሊኹ እዩ ድመፅእ ሕጂ እሱ ይሕግዞ እዩ ስራሕ ከኣቱ ማለት እዩ ካብ ኣፍሪቃ እቶም ዝዓበዩ ሃይስት ፖፑሌሽን ዘሎ ስፔሻሊ ኣብዚ ኣነ ዝነብረሉ ከተማ ናይጀርያውያን እዮም ናይጀርያውያን ሕጂ መብዛሕትኦም ብስኪልድ ወርከር እዮም ድመፁ ፅቡቅ ናይ ኣይቲ ኣብ መብዛሕትኦም እዚ ናይ ኣይቲ ፊልድታት እዚ ናይ ገለ ኣትዮም እዮም ንሳቶም ብጣዕሚ ትምህርቲ ፅቡቅ ተማሂሮም ፅቡቅ ነገር ሒዞም እዮም ድመፁ ሕጂ ኣብ ስራሕ ገለ ኣይሽገሩን እዮም ኣብቲ ድላዓለ ፅፍሕታት ኢኻ ትሪኦም ፍኮርስ ንከምኡ ዓይነት ኦፖርቹኒታት ደይተዓደልና ክንከውን ንኽእል ኢና ወይ እውን ብዝተፈላለየ ዓይነት ምክንያት ኣብ ኡጋንዳ ከይደ ክመሃር ናይ ዩኒቨርሲቲ ዕድላት ክህልወኒ ክብል ከይክኽእል ይኸውን እየ ግን ብዓቕመይ ግን ገለ ነገር ክሕሲ ኣይክፅግመንን እዩ ከም ተቐዲመ ዝበልኮ ሶሻል ሚድያ ንጥቕምና ንማዕላና ክነብዕሉስ ንኽእል ኢና ስለዚ ስማርት ክንከውን ኣለና በላሕቲ ክንከውን ኣለና ነቲ ግዜናስ ንጠቀመሉ ሓንቲ መዓልትሲ በቃ ዝኾነ ሰዓት ወላ ትኾንስ ከነባኽን የብልና ግዜናስ ብኣግባቡ ንጠቀመሉ ኣብዘይ ተደለየ ስኢልካ ፀርፍን በለካለ ክዓካን ዘይኮነ ነገራት ካብ ግዜና ነጥፍኦሲ ንዓና ንሂወትና ዝጠቕመና ነገር ኣብኡ ክነጥፍኦ ኦዲዮ ቡክስ ሰልፍ ኢምፕሩቭመንት ቡክስ ኣለው ብዙሓት ኣብ ዩቱብ ረኺብና ክንሰምዖም ንኽእል መሃርቲ ዝኾኑ ሓሳባት ፖድካስትታት ክንሰምዕ ንኽእል ከምዚ ከማኻ ሕጂ ብዙሕ ነቲ ኮሚኒቲ ዝጠቅም ሓሳባት ሒዞም ዝመፁ ዩቱበርስ ኣለው ንዕኡ ክንሰምዕ ከምኡታት ክንገብር ነቲ ግዜና ክንሕልፎ ፅቡቅ ኮይኑ ይስማዓኒ ወልዳን ኣትሊስት ከምና ድበልክያ ቋንቋ ንባዕላ ዓባይ ግደ እያ እንድሕር ቋንቋ ፈሊጦም መፅኦም ዓባይ ግደ እያ ምናልባሽ ሕጂ ነቶም ድመፁ ክንዛረብ ፀኒሕና ይወርዳ ሓፍተይ ሕጂ ከዓ ደኣተዎ ኣለዎ ብተዓዲ ከዓ ደኣተዎ ብዙሓት ኣለዉ ሕጂ ሓንሳ ምናልባሽ እቲ ሲስተም ዘይምፍላጥ ወይ ከዓ እቲ ሕጊ ናይቲ ዓዲ ዘይምፍላጥ ከዓ ደምፅኦ ሽግራት እውን ኣሎ ብዙሕ ከዓ ሕማቃት ዋላ ክራይም ከይተረፈ ወይ ገለ መለክስታ ይገብሩ ከለዉ ከዓ
ንርኢ ኣለና እሞኒ እንታይ ሽግር የጋጥመኩም እስኪ ኣብቲ ዓዲ ምስ ኣተው ብፍላይ ነዞም ሓደሽቲ ሲስተም ሰኣን ምፍላጥ ሕግታት ሰኣን ምፍላጥ ኣካይዳ ናይቲ ዓዲ ሰኣን ምፍላጥ ወይ ከዓ ቁርብ እቲ ሰኣን ምንባብ ኢንፎርሜሽን ደይምፍላጥ ደጋጥም ሽግራት ኣሎ ዶ ትብልዮ እንታይ ከ ትመኽርዮም ነዞም ከምኡ ደኣተው ሓደሽቲ እሞኒ ብዛዕባ እቲ ሲስተም ወይ እቲ ካይዳ ናይ ካናዳ ክጠቅም ዝኽእል ንዓኣቶም ሓቢን ሓወይት ኸምታት ፀገም ብዙሕ እንዲ ዘሎ ሕጂ ካበይ ዝብገስ ትመስለና ከም ተቐዲመ ድበልኮ we're very segregated ማለት ነንሕድሕድና ምሳና ነቲ ንሕና ንፈልጦ ሰብ ከምቲ ዝነበርናዮ ኣብ ዝተፈላለየ ዓዲ ክንነብር ንኽእል ኢና ካብ እስራኤል ኢና መፂና ካብ ኡጋንዳ ወላ ካብ ሱዳን ከምኡ ዓይነት ላይፍ ስታይል ክንቅፅል ኢና ንደሊ ሕጂ ኣብቲ ምስኦም ከማና ዝነበሩ ሰባት ምስኦም ምሽ ከኔክት ንገብር ፅቡቅ እኮ እዩ ናቱ እቲ ሶሻላይዝ ምግባርሲ ካብ ዲፕሬሽን ካብ ሎኒነስ ካብ ብዙሕ ከውፃእካ ክእል እዩ ግን to what extent ማስን ሳዕማስ ኮፊ ለሕጂ ኣና ከም ኣደሲ ቆልዑት ከለው ንህፃውንቲ ቆልዑት ከለው ብዛዕዲ ክመፁ ከለኹ እቲ ንሕና ኮፒን ሜካኒዝም ንጥቀመሉ ዝነበርና ምስተን ከማይ ኣብ ሱዳን ዝነበራ ንፃዋዕ ቡን ሰቲ ደቅና ብሓደ ፃወቱ ንሕና ከዓ እቲ ሶሻላይዝ ንገብር ፅቡቅ ይጠቕመካ እዩ ካብቲ ሎኒነስ ካብ ብዙሕ ነገር የውፅአካ እዩ ግን to what extent ትብል ኢኻ ከምኡ እንዳገበርካሲ ትምህርቲ ክትሓስብ ኣለካ ዕቤት ክትሓስብ ኣለካ ነቲ ሲስተም ከመይ ገይረ ድፈልጦ ወይ እውን ውፅእ ኢለ ከዓ ንሲ ምስ ካልኦት ጎረቤተይ ድዮም ገለሲ ምስ ካልእ ሕብረተሰብ ከዓ ሕጉስ ኢለ ክሓትት እቲ ኪሪዮሲቲ ማለት እቲ እንታይ ሞ ህንጢነት ክህልወናሲ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ በቃ ከም ኣነ ነብር እሳ ኮምፎርት ዞና ትኸውን ተወዲያ ንሽተይ እንድሕር ደኣ ናይ ኢለት እንጀራና ንረኽበላ ስራሕ ተረኺብና ከዓ ተወዲያ ካብኡ ሕልፍ ስግር ኢልናሲ ነገራት ክንገብር ኣይንፍትንና ማለት ሕጂ ነቶም ሓደሽቲ መፃእት እንታይ ክብሎም ዝደሊ እቲ ንነብረሉ ዓዲ ሕጂውን ኩሉ ግዜ ዝደጋግሞ ይቢልና ሓወይ ከምዚ ኣብ ሕሉፍ ንምንታይ ከም ዝኾነስ ኣብ ሕሉፍ ክንነብር ንደሊ ከም ኣብ ዓድና ዘለና ኮይና ኣክት ንገብር ኣይኮነን ግን እቲ ሪያሊቲ ከምኡ ይኮነን እቲ ክውንነት ሓቅነት ከምኡ ይኮነን ስለዚ ነቲ ዘለናዮ ዓዲ ክንመስል ነቲ ናይ ዘለናዮ ዓዲ ሲስተም ክንፈልጥ ናህና ሓላፍነት እዩ ኩሉ ሰብ መፂኡ ብዛ ዓዲ ቋንቋ ክመሃር ኣለዎ ናይ ቋንቋ ትምህርቲ ብፓርት ታይም ዲ ናይ ግድን ኣይኮነን ብኩሉ ፍሌክሲብል እዮም ዝገብሩ ንሰብ accessible يوم تجبروه عند حرك سرح لك هوينو أدقول عتخون كان عخبز تعمك أبجز خابو أونلاين part time ناي مش هدوناي نجوهدو ناي فرق مع التدو بخلص قالوا أوبشنات مرجع تتعلق كمالتي كمون دا جبرك أخت مهار لك حاجة أفت تمرت خدس زبلك بين حاوي قام أخو مهار كله سب السيستم ناي تعدن دا مهار يوم قام قادم هروخا تو قام قا إنجليش مخ ألترا يكونن كندا أنت عين السيستم علو أنت عين حقتها علو تنبرو له ختما أنت عين ريسورس علو وجلز كله بقول دا جبر يوم حجي بزح information ولا أخذ تقسم دلخا تقام قاطع كانت مهار دلخا حجزتها تقوم اللو كأو حليفو خاني information نروح له سب ويد ما حبيتها نمسأ له زلنا ويسي منيو كابيو كعز أقداسي ماشي كله زتزاربك كله خمس زبالكاسي كنا عمالة يكون حجي نتايو نحنا safe space دسمعنا نتنفلتو سب قدمي نازمت أسب قد مور حند حداني نونو خمزي كنداتي لنا نعونا عمنو تأب بروفيشن تفحد له ويبز عد 10 عمد 10 عمد زنبر سب كوانا أتصدق ودفلت نتحبريتها أب أقبى بخنقرنا دخل سب كله ندهلوا نعوجن سلزين فلتو تراي نتنفلتو سب أمينا I think بحرياوي مثلا نقول كنحسب على إنه هفت outside box بتقيل ناسي مني زنقرنا دلو بزعبا حدار كون خل بزعبا قلعد كون خل بزعبا نبراب كندا كون خل بزعبا بستفل عليه مالتي منيو نتكام تمخرسي كم مني دوستو زلخو نمني دحات تدلخو نسو زنبرو نسو عود خون اللو دي دحات تدلخو ويس سئلو كابت سمعو كابت تقبلو زمسلو زنقرن نزلو سبي زسمع دلخو الناسي كان حاتت كنكل على أنا هنا حلاف النتيجة دي مناتوس بقى بتز تبهالنا كم ستيريوتايب أو كم زندي بقى نخيل نحنا هنتزمت نعو عينة information نحلفلوت دحرين عدمت زمالتي حجي جيجا misconception دخونا information حيزنا كنت خنطقملو زقبقنا بزح resources تطبق نقرات بزح انت خاتبلهم تقامتات نقرات معنا كلو كي تتقامنا لهم نتعرف مالتي مناتو تمنج إني حبريتانا تخكل كيكون سلبت أنح مالتي لك أبزي أوروبا خاو دقات منا حدا نقرات مسي سيستم حقتات مسبار دتتحازه مالت ولا بعدنا ونكافقد كوين دي كون جن كمزي it's not a big crime بعدنا قاليو حجي نمثالي مستسيتي خاقلها ماكينة مزوار
يقاتم حجي أبز عادي serious crime كم مستعد يقاتم كله even license كاس عاد حدك يخاط خون كم ندك نستيو بدي فقدان متنكاف مس under age قلعت مرخاب ويكا أونلاين كا ستاي أتي خمس under age ولا مزراب حجي قاليو كسا كندي كرايم مخانو دي ردهم ألو حجي زي نقرات زي قورموني أب كسا أسر بيتن كسا قلن دوصحو ألو أب زيناتات نريهم ألنا حبشا كوميتات كونتات دوصحو كومون كم زين نورمال دو مسلكا سبيتخا مهرام ولادكا مهرام كلمة حجي أو عدنا ولادكا مهرام is not a big crime أبزجن كومي حجنا أخذكم كخمزيتات يقاتموكم دو ما تشعو أنا كو جيجا مسيلني جوار كون دي ولا إلى أهري ميا قلت بحال شعو كسع من قصة دقوم زمن طلم دقاتمو معلومو كوميتات كي يقاتموكم دو على دو شكر كمزيتات عينت بتعمل بزحي زلو حجي انت هاني نحنا دير دعنا أرز عدي أجر فكاني مع لسه دعمي أم سيريس زخونا نجر تريكورد أو يدتأنح for lifetime يدتأنح بقى تي مش كم زي أفريقيا زلنا خويني سمعنا ما سي can get away with anything عينت مشالو ولا نجير كام حدا زي تدحزنا كا انتاي بحال نجير كا يومون داي مهارو لخم مهارو داي مشالو تنع زي بلو سبات اللو مالتي بتعمي زحزنكا نات عمقت وي كبدت نايتي سيستم وي ناي حقي زلو بزعدسي أي ردوهم أي سكورو من مالتي ولا نجر كام تمرزحتو خم تقبل ساعة نفلات عندي برقت جن ولا نجير كام كأكل لا جلزو بلخاون الله حجي أيقد فكاني بقى دات نهيوت كأخذ ببالاشو مالتي ببزح نجاراتي التاريخ الريكوردز أو يدت أنح زمت هيوت كا سرح نخد كوت أرديو ببزح نجارس أفكت خجبرك إمها كم إيميغرانت مالتي تسأليم كوينكا إيميغرانت كوينكا بتعمل سنو بعلو كال توسخي discrimination علوه ولا ون deportation ون بزح علو تخلوتات كمون دخون لون إحنا بسر بيت دبتسح جبن جيركا ندحرك عمو خاسي تزن كيكون كاتسانيحكا تاتسي ديبورت خقبرها من أفريقيا نسدوها حجي اسقع كم زون إبتسحيمو عزي ناس كنت انقا علنا إذا كم أفريقيا يكونن كم دلاين دا قبركو خنبري إن شاء الله حق ندات حاسكوس كم دلايسي ماني مو دبلن عينة تتيرك لستخونا روت لستخونا الدفرت عب من ما يبتحناني أخي داناني مو بلحت خنكون تقريبا خنكون سي أقداسيو نتعدخ أسيستم خنفلتو ده زجر مكا نايق أنقع شجر ترى يكونن بين حوي of course أنقع ختفلت على كأخذ كون تخليخا برا ناي Canada.ca ناي Canadian ويب سايت على ناي government مالتيو زدال خير عينة information حتى كتركب تخليخا بزدال خير عينة حق ديو policies وات أديو عنا بابرا anything بقى تركب تخليخا نتو أنقع جنبيرير تلو سبسي نسو أوها ما نايبت حني أبتك تو كمان كاي بلسي تازوزت information إحنا بعمنا ويك أتخذت على خازنجرو قالوا كم سرحهم جيرهم ويد ما هم تجدي سومسي تي حبريتات الدوت حدش زنجروس قالوا بقامق أنا مالتي زاربولنا حجي كاب نتوم زت عرفوا دو علوم كتتال نعاتهم دات خطاتلك أنت حدش زين قالوا بكندا أنت دلي خاون محتات حجنا أبنسي زخون حدش تسمعت أنت تاتلوس كنتهم كمو information دمتو أبناي حق تصفح اليوم دسرحوا ويدفلتوا أفلت أدلو نعاتهم من أفتناتهم PhD أفت كومنتي حيف كاون نعونة تزلها يحطوا حيزهم الكخمتوس تخلو بزح سمرج أتاتلو بحاليتي نفلت إن حد لينا سلازي تتنكينا خنبر نتعدنا نبروز لنا حقي مثيلنا أخبيرنا خنكيتسي بتعم أقداسي نعانا خحشنا من أنت مالتي لك أبز قروا جزء أب سوشيال ميديا خابدر بنبرق حدون من أربعش أتوم حدش تغينهم زموتسو وي مستوم سبونسر جيروم زمتسوهم فاميلي كباسو خلو خا بزح كأنرئي كم زجرنا كندزو واقع خفيلنا أمسينا يمسي تقليمو مناز بهال نجر تيوم كأنتايدو جيركم لنا يخوم بهال نجر مو حجة أمونغو فاميليتات ويا أمونغو تمحدش تمساتن سبونسرن كأبزحنا يواسي وينا مكيام نجر إرقلو أب كندا بهال نسمع حدا حاوناون وتسيو نمتاي خمز الخون دلو إلو تقامات أي كندا أي خزارب كله سامي عيونيري حجي كوميتات يقات مالو ديو why is this happening؟ بتعمي وزقات زقرمكا بين حاوي بتعمي كاب زقرمكا نلعلي دك بودك دخوينهم سلام زي بها حالو سبات علو مالتيو حجي انت يبقى تتقم كاتي expectation
ይመስለኒ ምክንያቱ ቀዳማይ ኦፍ ኮርስ ንሕና ኣብዚ ዓዲ ሰብ ክፀንሕ ከሎ ካብ ኣፍሪቃ ክመፅእ ከሎ ናይ ጠባይ ወይ ናይ ኣረዳድኣ ፅበቅ እንታይ ይበሃል ፍልይ ኣሎ ሕጂ እቲ ኤክስፔክቴሽን ብክልቲኡ ሳይድ ዓብዪ ይኸውን እሞ መብዛሕትኡ ግዜ ከዓ በቶም ሓደሽቲ መፃእቲ ማለት እዩ ሽዑ ሽግር ይኸውን በቃ ወላ ኣነሲ ብዙሕ ታሪካት እንደ ዝሰምዕ ቢናሓወይ ሽሮ ገዛ ዘፍረዮ ኢኻ ትበልዕ ሽሮ ተሰሪሕሎም ካብ በዓል ኢትዮጵያ ክምወሎም ፀኒሑ ስጋ ለሚዶም ፅቡቅ ነገር ምቾት ለሚዶም መፁ እሞ ሽሮ ተሰሪሑ ገዛስ ሽሮ ደይበልዑ በቃ ኣለዉ ስጋ ክኸውን ኣለዎ ተሰሪሕሎም ወይ እውን እንዳቐመጥዎም ከለዉ ስራሕ ጀሚሮም ክነሶም ነቲ ገንዘቦም እንዳኣከቡ እንደገና ከዓ ዓመት ኣምፂኻን እንዲኻ ፅረኒ ባዕልካ ትፈልጥ ዓይነት ኢንታይትልመንት ምሻሎ ብዙሕ ዓይነት ነገር ኢኻ ትርኢ ትሰምዕ ማለት እዩ በቲ ሓደ ወገን እውን እቶም ተቐበልቲ ከዓ ክልተ እውን ዝሓለፈ ግዜ ሰሚዕና ነርና ማለት ክሳዕ ነብሶም ደጥፉ ኣብ ሓደ ወረክስ እንታይ ሰሚዐ ነይረ መግቢ ከሊኦሞ መግቢ ሲ ፍርጅ ዓፅዮሞ ድዮም ገለ ጠምዩ በቃ ብጣዕሚ ስራሕ እውን ሲኢኑ ሲ ክሳዕ ነብሱ ምቕታል ከምዚ እውን ማለት እዩ ሕጂ ኣብቲ መብዛሕትኡ እቲ ማጆሪቲ ካብቶም ሓደሽቲ መፃእቲ እንዲ ትሽግር ዝረአይ ደሎ ከም ተቐዲመ ድበልኮ እውን ኣነ ደ ፅሬት ክሰርሕ ኣይሰርሕን ገለ እውን ኣሎ እርቅ ኣምፂኻን እንዲኻ ንዓመት ሓላፍነትካ እንዲ ሕጂ ኣብ ደገ ምስ ወፁ እቲ ዝመኻኸርዎ ከምኦም ዓይነት ሰባት ስለ ዝራኸቡ ድውዕሉ እንታይ ባዕላ ትፈልጥ ትፅረካ ሓፍትኻ እንዲያ ኣምፂኣትካ እንዲያ ጉቡኣ እንድዩ ወይ ግቡኡ እንድዩ ገለ ሕጂ መን እዩ ዝምኽሪ ዝህበካ እውን ኩሉ ግዜ ኣገዳሲ እንዲ ምስ መን መዋዕልትኻ ሲ ካብቲ ትሰምዖን ትሪእዎን ተጠንቀቑ እንዲ ንብለና ዋላ መፅሓፍ ቅዱስ እንታይ ንሰምዕ እንታይ ንርእስ እሱ ኢና ንኸውን ንነብር ማለት እዩ ሕጂ እሱ ብጣዕሚ ፅልዋታት ኣለዎ ማለት እዩ ክላ ባዕሎም ከምዚ ገለ ምሻሎ ሕጂ እቲ ላይክ ማይንድ ድኾነ ሰብ ምስኡ መዋዕልትካ ተኮይኑ ከምኡ ከዓ ኣክት ትገብር ኣብ ገዛ ሕጂ እዚታት ብጣዕሚ ብዙሕ ዲስኣፖይንትመንት ይመፅእ ኣሎ ማለት እዩ ብዙሕ ፍልልያት ሕጂ እቶም መፃእቲ እውን ሓላፍነት ክወስዱ ካናዳ ማለት መንግስተ ሰማይ ኣይኮነን ኣብ ኩሉ ዓለም ከይድካ ሲ ነናቱ ዝኾነ ፅቡቅ ነገር ኣለዎ ነናቱ ዝኾነ ሕማቅ ነገር ኣለዎ ሕጂ ንምንታይ ንካናዳ ድኸይድ ደለኹ እንታይ ስለ ዝደለኹ እየ እንታይ ናይ ካናዳ ፅቡቅ እንታይ ኢኻ ናይ ካናዳ ሕማቅ እዚ ኩሉ ሕቶታት ሓቲትና ክንመፅእ መስ ሓላፍነታውያን ክንከውን ሲ ልዕሊ 20 ተኮይንና ልዕሊ 18 ዓመት ተኮይንና ቆልዑት ኣይኮንናን ኤኒሞር ሕጂ ሲ ምሻሎ ሓላፍነት ናይ ነገራት ሓላፍነት ክንወስድ ሲ ምሻሎ ብጣዕሚ ትኽክል እዩ ቅኑዕ ነገር እዩ ሓላፍነት ክንወስድ ኣለና ሪስፖንስ እዚ እንታይ ትብሎ ኦነርሺፕ ምሻሎ ኣካውንታቢሊቲ ገለ ዝኩሉስ ብጣዕሚ እዩ ኣገዳሲ እሞ ካብዚ እዩ ዝመፅእ ደሎ ትሽግራት ሶ ኤክስፔክቴሽን ነዚኦም ኩሎም ግን ኣነ እንታይ ምበልኩ እንድሕዳ ብፍላይ ናይ ቋንቋ እንግሊሽ ከንብቡ ዝኽእሉ ተኮይኖም ቦላ ብኦዲዮ ቡክ ስለ ዘሎ ዝሓለፈ ትዝክር ተኮይንካ ቡክ ክለብ ጌርና ነርና ተለተም ቲዮሪ እዚ ኣው ረከመንድ ክገብሮም ደሊ ብጣዕሚ እያ ትሕግዘካ ኣብቲ ኤክስፔክቴሽን ናይ ሰባት ተቐቢልካዮም ዲኻ ፋሚሊኻ ድዮም ኣሕዋትካ ድዮም ኣቦኻ ዲኻ ድዮም ሓማትካ ገለ ድዩ ኣብቲ ናይ ፋሚሊ ዘሎ ነገራት ሲ ከመይ ጌርካ ሃንድል ትገብሮ እቲ ንዓኻ ካብ ዲስኣፖይንትመንት ከመይ ነፃ ትኸውን ሰብሲ ርእሱ ዝኽኣለ ክብድለካ ይኹን ሕማቅ ክገብረካ ይኹን ሕማቅ ኣክቲ ክገብር ሲ ኣብኡ እዩ ዝምርኮስ እሞ ንስኻ ከመይ ጌርካ ነቲ ነገር ሃንድል ትገብሮ ሰላምካ እንዳሓለኻ እዛ መፅሓፍ ብጣዕሚ እያ ትሕግዝ እሞ እስኻ ረከመንድ ክገብሮም ይፈቱ ነቶም ከንብቡ ዝኽእሉ ኦፍኮርስ እንግሊሽ ቋንቋ ማለት እየ ብትግርኛ ስለዘየላ ኣይተተርጎመትን ገና ንሓንታ መፅሓፍ ክንፅሕፈሎም ኢና ኣብዚ እታ ደራሲቱን ሜል ሮቢንስ ክንፅሕፋ ኢና ሳ ካልእ ግን ኣብ ዝቐረባ ግዜ ሓደ ኢትዮጵያዊ ኣብ ካናዳ ዝቕመጥ ዝነበረ ኣዶናይ ዝበሃል ኣብ ኢትዮጵያ ከይዱ ኢንተርቪው ገይሩ ነይሩ ሕጂ ክዛረብ ከሎ ኣብ ካናዳ ይቕመጥ ነይረ ንካናዳ ፈፂመ ክምለስ መደብ የብለይን ኣይምለስኒ ምክንያቱ ኣብ ካናዳ ምንባር ማለት ባርያ ኮንካ ምንባር ማለት እዩ ናይቶም ዘስርሑካ እንዳተገዛእካ ነዊሕ ሰዓታት እንዳስራሕካ ምንባር እቲ ዝሰራሕካዮ ከዓ ኣብ ገዛ ኣብ ጅባኻ ኣይከብኒ እንታይ ደኣ ንዓወቶም ኢኻ መሊስካ ትህቦም ስለዚ ካብ ካናዳ ምንባርሲ ኣብ ኣፍሪቃ ምንባር ይበልፅ ስለዚ ኣይምለስኒ ኢሉ زارب نيرو بزحت سوات كأي كاتو نيرم نوهم البحال نجار يلن كم يكونن كندا بلو نيرم قال يوم كأحب كومبر قال بلو نيرم سلازي اسكي بزعوازي نايزو ود حسوات اسكي نجارنا كندا خسع كندز خبيدنا شجارن ويباريحون كاتنورو العددي ويك نحرس عيركا أخذ عوة اللي تخيل عدي تبلي وحجي اتي أدوناي دبلو هو نايكون عندي دي نسقون عجيجة أخبر لكن يعني هناتو أدوناي نيرسو زخالة سبي نسوها نيبعلو opinion اللو نيبعلو
ماسي بزعبا نفسي تزاريبو سناتو experience تزاريبو حجي نزي أنا كقاومون جن أي كلني مهناتو مني أدوناي كابي متي انتاي جلناتو experience انتاي نيرو ويأبت كملس كلوسي انت عينت بايتاس لزلو وينعو ناتو بيتسب انت عينت support system على وزخلوسي أفت individuals لازم مركز نخلاتنا امبلاكي جبر خلي نخلاتنا زملكت ويدمان عناون كسر حزق الكيكون خلي أصلاً كندا مزيح زاربت خوينا جن اتمبزحت وزبلو حكي يوم بالكم بدفرت جن كا كوينو خها إمو حج قديمنا خن ديسكاس كن قبرت يعني إحنا أب أفريقيا تنبرا لخا سيفتي بالكان at any time زخونا نجار متيسي وحسي بالكان حج إذا خلو انتي كندا نزيتات سيفتي تحت بلو وحس هبكاي مالتيو مثل كات حليل كات سب أو نيسب أو نتاوي مثل تحليلك كتنبرلو تخل عديو زحادة مالتيو كاو حليفو جن أبتناي كم بارئخا قلقل زبلو جن دارقاي سما معلون دي أنا جن السخا أنت هاخدك أنت دالي دالخا زي مش قادمنا هنحطو لنا زبلكم حطوتات من ملاس أقداس خويني سمعان كان داخل مدخلنا أنا سي سمارت خوينة كل جزية نزن منا أسينا عشتو كابايدن إسا حواتي كرخبان كرلخو بس سرحي محنات بزوح جزية زرخبان ولا نقول عتن حرب أقعد عم تترخيبين تينيجرز كزارب كله إذا عدي تمرتي خاتب اللي تقول يبلومي بتمرت ترى حل فالكان مالتها يكون بين حويجن نحنا كم immigrant society كم سدتنياتات كم بزح تقصاو النازمات أنا حبرت سب تمرتون مبزحت وحجز مات ما نسي بزح قولي له وإزمت أبسدت حلفوتنا يعني سنة عدمي وقلا أبزع عدمت إنا جن سمارت خوينا بلحت تأبيبان كوينا نتي ناي تمرت السيستم كنت أكملو نحنا إنا نربح حجي أفت تمرت خاني بزح سابورت لزلكا كم كندا وخين كاوي كم permanent resident كوين كاختم مهار كلها of course كم تعنتو يدبلكو international students أب كندا بتعميهم بزحات كبزح عالم يوم دمتو نتي إيكونومي نايت هاجر كأهايز قبرب تعمي education كفل يوم كبر يوم دخفلو بقى بزح يوم وزايتات يزلوا نحنا جن أبز opportunity خندق أملو نخل جن دلك عينت نا education تفح خطبت تحتخلي خابز عادي كورس تقولنا قليل يكونني ليونيري قد كتكون تدلي حاجة دلك كتكون تخليها حجنا زي خمسة عينات نجار كنت أكمله تقيمنا خا عمله فائد وانا عدنا دينا خنكي نبكال زدلنا يعد خيرنا دينا خنسر حلو أبانا يترف شعور قد سمعت أنا سنمت أدمت زلخ أنتي كخبز عدس أنتي كتكمي خيل أنا نزبل حتى خن ملسها لنا بل السيستم قليل يتينا يكون سيفت اللوت بقوة حكمنا مثل كادك خاب سلام عتيم وز يومي عابي ومهار وقال إسها كومفورت زون ما لسه سريح تا مش الله عمخا تأتو توت قد حلف دبلا نجار كخوني كم زخجبر كتب الكل حاجة السيستم قليل يكون as an immigrant مالتي أجي أتي أدوناي دبلو بزو حق إن تعلون دي برجس قد أنا مني ويكا تمليسة أب أفريقيا خمس خنبري كبل كموسي انت عينت سابورت سيستم على النبو سلازو خونا خا عند حكمو دي كونو خوينو ناتي ابز زلو نغرس خمي جري يتقمل وينت بزعددو لو سيستمسي كمي جرن ناتي تقمي واي مع لا يوعلو الناس حسيب ناسي كنت اقملو نخيلينا بحاليتي انا اسخا كاب ممهاري جمري بالمالتي خا حليفو خا اندحر قانقو اخيلنا اندحر زخونا نغر ابتي زخونا صفحتات بتيحنا بيزنسينا هنقبر قال قليل مالت هيكونن جن نخيلينا مالتي نت السيستمز بنتريت كنقبرو نخيلينا جزي ولا يوسد امبر كاو حليفو خا ولا افريقيا خيدي بكال عد خيدي اندحر كنبل دليناون اتليست سيتيزن شيب حزنا لنا كندا كوينا لنا زخونه ገንዘብ አኪድና ካብ ካል ዓዲ ኸይና ኢንቨስት ንገብረሉ ኣብ ኣፍሪቃ ዲገለ ኸ ክልወና ይኽእል እዚ ኸይ ገበርና ግን ኣዶናይ ከምዚ ስለ ዝበለ ካናዳ ጽቡቕ ኣይኮነን ክላ ካናዳ ኢልና ክነናሹ ጽቡቕ ኮይኑ ኣይስማዓንን እዩ እንታይ ሒዜ ክንብል ኣለና ኣነ መኒ ኣብያ ኣለኹ ንምንታይ እዚ ኩሉ እዚ W5W questions ክንምልስ ኣለና በሃሊቲ ኣነ ማለት ብነፍስና ክንሪኦ ኣለና በት ናይቲ ሰብ ኢንዲቪጁዋል ዲቨሎፕ ኢኮኖሲ of course it is ዝበለኳ كم زبالكو حق انت هونه جنسي سخم قبل كلوسي انت يحيزيو ኢትዮጵያ ኸይዱ ክነብር ክብል ከሎስ of course citizenship ሒዙ ኸይዱሎ እንደገና ሃው ኸ አንተ አይነት ሰፖርት ሲስተም አለው ኸ እነሱ ይፈልጦ ማለት እዩ ስለዚ ኩሉ ዝተባህለሲ ንዓይ ምልከተን ወይ ኣነ ኸ አቡሲ ኩሉ ሰብ ዝበሎ ሳዊ ኣቲ ወይ ድማ ናተይ ህይወት ናተይ ኣነባብራ ሳዊ ኣቲ ማለት ኣይኮነን ኩላህናስ ነናይ ባዕልና ተሐሳስባን ኣነባብራን ኣካይዳን ኣለና ማለት
I mean, at the end of the day, ወርዳ ሓፍተይ ኣብ ድኸድካ ዓዲ ኸድካ ቀሊል ህይወት የለን ሕጂ ክትሰርሕ ትኾንካ ተጌካ ክትሰርሕ ኣለካ ኦፍኮርስ ነዊሕ ሰዓታት ትሰርሕ ወይ ከዓ እሙን ኮንካ ትሰርሕ ምዝ ኣብ ድኸድካዮ ኢኮኖሚ ናይ ዓለምና ይቕየር ስለ ዘሎ ገሊኡ ነዊሕ ሰዓታት ትሰርሓሉ ገሊኡ ኻ ናይ ስራሕ ድስእነሉ ቦታታት እንዲ ዘሎ ሕጂ ምናልባሽ እዚ ድበሎ ንካናዳ ጥራሕ ደይኮነ ዝምልከት ዳርጋ ዋላ ንኣሜሪካ ዋላ ንኤውሮጳ እውን ድምልከት ነገር ክኸውን ይኽእል እዩ በኣት ዘ ሴም ታይም ከዓ ፅዒሮም ከዓኒ ተጊሆም ዝሰርሑ ከዓ ድተዓወቱ ከዓ ንርኢ ኣለና ስለዚ እሱን ሓደ እንታይ ሽሚ ምናልባሽ ናይዞም ሓደሽቲ ደኣቶ ወይ ኣብ ካናዳ ዝነብሩ ሰባት ክንዛረብ ፀኒሕና ነቶም ኣብ ካናዳ ተወሊዶም ዝዓበዩ ደቅና ኸ ከመይ ኣሎ እቲ ሂወት እሳቶም ከናይ ስራሕ ዕድል ናይ ትምህርቲ ዕድል እቲ ካናዳ ደሎ ኩሉ ፅቡቅ ነገራት ረኽብዎ ደለዎ እጥቀምሉ ደለዎ መፃኢኦም ከመይ ይመስል እቲ ሕብረተሰብናሲ በዞም ኣብኡ ዝውለዱ ደለዉ ደቅናሲ ከመይ ይመስል ትመፃኢኦም ኣብ ፅቡቅ ደረጃ ዶ በፅሑ ኣለዉ ወይ ከዓ እሳቶም ከምቲ እቶም ዓበይቲ ጉሰት ድብልዎ ደሎ ወይ ድሕሪት ንተርፎ ደለና እሳቶም እውን ድተርፉ ኣለዉ ክልቲኡ እዩ ቢናሓወይ ማስ ዕዉታት ኮይኖም ኣብ ፅቡቅ ደረጃ ድበፅሑ ንሪኢ ኣለና በቲ ሓደ ወገን ከዓ ኣብ ሕማቅ ደረጃ ድወድቁ ብሕማቅ ኣብ እስር ቤትን ናብ ናይ ዘይተደለየ ቦታታትን ኣትዮም እውን ሂወቶም ዝባላሾ ቆልዑት እውን ንሪኢ ኣለና እቲ ሱሳይዳል ናይ ነብስካ ምቕታል እውን ንሪኢ ኣለና ብዙሕ ነገር ኩሉስ ጎኒ ጎንስ ንሪኦ ኣለና ማለት እዩ ሕጂ ኦፍኮርስ ደቅና ኣብዚ ሕጂ ጀነሬሽን ክሪኦ ከለኹ ምስ ሓደ ሓወይ እውን ይዛረብ ነይረ ንሕና ወላ ሽግር ሃሊና ናይ ፋሚሊ ምሻሉ ከምዚ ኣቦኻ ናይ ኣብሰንስ ናይ ኣቦ እቲ ጎደሎ ናይ ኣቦ ሃልዩ ብሽግር ብድኽነት ሓሊፍካ ገለሲ ብኸምኡ ዘይሓለፈ ዳርጋስ የለን ብዙሕ ሓሊፍና ኢና ማለት እዩ ከምታት ግን we end up being massive we turned out to be good ጽቡቅ ኮይናሲ ምሻሉ ናብራና ንመርሕ ኣለና ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ግን እቲ ናይ ኢሞሽናል ሴንሲቲቪቲ ፍራጃይል እዮም ቶም ቆልዑሲ ከምዚ ከማና ስትሮንግ ኣይኮኑን ንምንታይ እዩ እዚ ኣነ ሕቶ ክምልሶ ኣይክእልን እየ ምክንያቱ ኩሉ ግዜ ዝሓቶ ሕቶ ስለ ዝኾነ እቲ ጀነሬሽን እቲ ተዓባብያ ድዩ እቲ ግዜ ድዩ እንታይ እዩ ክርዳእኒ ይክእልኒ ምናልባት ንሕና ክፉኡን ፅቡቕን ስለ ርኢና ዳዕበና ክኸውን ይኽእል እዩ ድኽነት ርኢና ሃብቲ ርኢና ንህና ናብራሲ ቴክስ ቪሌጅ ዝበሃል ኣብ ዓድና ፅቡቅ ገይሩ ዝሰርሕ ጎረቤት ኣታ ኣብለካ ገለ ትቐፅዓካ ጎረቤትካ ማስ ኩሉሲ ይርኤካ እዩ ናይ ኩሉ ሰብ ከዓ ሂወት ዳ ጎረቤት ኣቲኻ ትበልዕ ክትፃወት ኢልካ ትኸይድ ትለኣኻ ነቲኣ ዳርጋ ናብራናስ ዳርጋ ሓደ እዩ ሕጂ እቲ ቁርፅፅ ኢልና ንክንዓብስ እቲ ሲስተም ናይ ዓድና ሲሕግዘና ነይሩ እዩ ምክንያቱ ሽግር እንታይ እዩ ድኽነት እንታይ እዩ ከምዚ ናብራ ሕማቅ ከምዚ ኣብዚ ግን ካብ ገዝኦም እናመሓሶም ከዓ ሬርሊ እዮም ድኸዱ ብዙሕ እቲ ኣብ ኢንዲቪጁዋል ሃውስሆልድ ደሎ ናብራ እቲ ሽግር ገለሲ ንፈሊጦም እቲ ናቶም ክሪቲካል ቲንኪ ነዕብዮም ዊናተይኮ ከምዚ እዩ ንስድራይ ከመስግኖም ከምዚ ዋጋ ከፍሉ ኣለዎ ገለ ንዝብል ንክርድእዎ ኣይ ቲንክ ኣይሕግዞምን እዩ እቲ ሲስተም ኮይኑ ድስማዕ ንክሪኦ ከለኹ ስ ቱ ኢንታይትልድ ከምዚ ሚሚሚ ዝብል ከዓ ሰልፍ ሰንተር ድኾነ ጀነሬሽን እዩ ብዝሕጂ ዘሎ በቃ ናቶም ጥሪኦም ድሓስቡ ገለ እሞ ሕጂ እዚ ጋፕ ይፈጥር እዩ ምስቲ ወላዲ ማለት እዩ ኣነ ንሕና ዳዓበናዮ ንሳቶም ዝዓብይዎ ደለውንሲ ንዓና ብፍላይ ጋን እዩ ዝኣትወና ይፈላለየና እዩ ሕጂ ሪኣክት ንገብሮ ወይ ከዓ ትኽክል ከይከውን ይኽእል እዩ ብዘይ ንሱ ናይ ቋንቋ ቤሬራ ኣሎ እንድሕር ሓደሽቲ ኢሚግራንት ኮይኖም እቲ ቋንቋ ይክእልዎን እዮም እቶም ደቆም ከዓ ሞር ኣብቲ እንግሊሽ እንድሕር ኮይኖም ድብሉ እቲ ሓሳብካ ኤክስፕረስ ጌርካ ናይ ምግላፅ ወይ እውን እቲ ቢዚ በቃ እቲ ላይፍ እቲ ሂወት ንዕኡ ንኸብሉ ከዓ ደቂ ኣመር ናይ ደቆም ቁርብ ክስታ ክገብሩ ይኽእሉ እንታይ መዋዕሊኦም እንታይ እቲ ናይቲ ዘለዎ ጀነሬሽን ሲስተም ሶሻል ሚድያ እንታይ ርዩ እቲ ናቶም በቃ ዘመንሲ እቲ ግዜ ናቶምሲ ከመዮም ዝነብሩ ከም እንታይ ዓይነት ነገራት ሽግራት እዮም ቻሌንጅ ዝሕልፉ ነዚ ንኽትርዳእ እውን ርሑቕ ክትከይድ ኣለካ ናብኦም ንኽትመፅሲ ብዙሕ ክትፈልጦ ዘለካ ነገራት ኣሎ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ኩሉ እቲ ቤሬር እቲ ጋፕ እቲ ፍልሊ ክህልወና ስለ ዝኽእል ካብኡ ዝተበገሰ ሕጂ ቶም ቆልዑት እቲ ማኒፌስት ዝገብርዎ መገድታት ናይ ኣይዴንቲቲ ክራይሲስ ከጋጥሞም ይኽእል እዩ ተገዲሶም ደቆም ብዙሕ ዋጋ ከፊሎም ድዕቢ ወለድ ኣለዎ ኣብ ድሓን ደረጃ ድብፅሑ ማለት እዩ ብኡ መጠን ከዓ በቲ ሓደ ወገን ከዓ ኣብ እስር ቤት ኤንዳፕ ትገብሩ ቆልዑት እውን ንሪኢ ኣለና ማለት እዩ ሕጂ ብክልቲኡ እዩ ግን ዋጋ የኽፍለካ እዩ ከም ወላዲ እቲ ሕጂ እውን እቲ ከም ዝበልኮ ቀዲመ ናይ ስራሕ ክራይሲስ እውን ኣሎ እሱ ከዓ ሕጂ ንዲፕሬሽን ንገለን እዩ ዝዳርጎም ማለት እዩ ምክንያቱ ትምህርቲ ወዲኦም እንድሕዳ ናይ ዩኒቨርሲቲ ነጥቢ ዘምፅኡ ኮይኖም ስራሕ ክሰርሑ ከማነይ እንድሕዳ ኣትሊስት ስጋዕቲ ዝኾነ ድገብሩ ፊገር ኣውት ድገብሩሲ ቀደም ስራሕ ኪድ ኢሎም ይረኽቡ እዮም ነይሮም ሕጂ ግን እቲ 20% እንዲኦም ድብልዎ ደሎ ኣነ ካብውን ላዕሊ ኮይኑ ይስማዓኒ
ስራሕ ይሽገሩ እዮም ደሎ ሕጂ ወለድ ብዚ ብጣዕሚ ኢና ትብዒና ክንሕግዞም ዘለና أنا نقولي سرح نختركب سي بعلي فحتر تريبه رخيبة لا مالتي مهناتو إن ما حستين دالم منكو ندحاتتكو عسر تجزي أبزناي فيسبوك ناي كوميونيتي نازل له خاني فيس كم زقالي يونيفرسيتي أتي على جميرة لخن بزي عدمي سيرتيفيكيت على بيبي سي كتكبر تخليها إلى ندات حفكو بيبي سي كتكبر سرح كتركب نحن تساعد أنا رس دك أبصو ممكن تجزي تحزل لا مالتيو كمون بعلي زحجي حجيزة كتركب جريا حجي كم زخان إحنا هاني كنحجزهم على تعلمهم ناتهم تزحلفوا شجرات بس وحستراجل سلازلهم برسو زخالة كنحجزهم على هنا بريزنس هقداسيو تعلمهم كنرد لهم بحسب كنبلهم إذا خلوا بتعمق أقداسيو طلعوا لها فقر إنجزين تهبنا يوم كم تدخل إنجزين بلو السون يبعلو زخونة إمباكت طبق الواسلة زلوا السون بروتكت خجبرهم سلازخل كاب كال نجر ماست فقري عقاب دهوم نعاتهم كم نفكره بمبال تريلي كونس بتكبرون بقى they're loved شالو فقراتهم بولدهم سي if anything سي بقى زحب حبهم جزا خمزلهم قال خوينهم سي ناي قدنا يكونن هافتامات كنكون دلنا قال جن تي نحنا presence بقى الله خلكا عينت بقى مشالو كم عينت feeling كنهبهم of course واقع يخفل يو هذا زي يحرق كاي مهناتو وأنا خمزي عبخون أنا كو خمزي كون يربتناتهم عدمة زياتهم ناتهم ترى يحاسبوا ولا قال مش بزو حلو زمت أكاخا خم ولادي رياكت تقبروا له تخلقن نعو أخلو سبرس جيركا سقعتها أما أدام دبسحو واقع يخفلينت ولا دمو تنهنا نجارات كم زلوا خوينو of course قليل لا يكون أنا بزعد متيخا بزح نجار challenge خا تحلف كم immigrant نعتهم كا مسجون مجرنا كم قدام النتيبنا كندقفهم support خنقبرهم عالمهم كنرد علهم تزليهم resources كن بقى إن شاء الله ثيرابي تخوينون ثيرابي اللي كإلنا مسمى مهرانهم كنزارب بخلو سبقة كنفتن كان قاعد تديك علناهم تورجام مسؤولي مالت لدكال تمفتان اتي effort تتعرض مقتاو مقبار اكسمنت زادرايتو زقدس مشالو لنفسنا ليميت عين قبرة أمو أنقو عليك لما السيستم دي فلتو إلناسي ليميت عين قبرة ناتو كوانا نزحيسة بمحتات ناتو كوميونيتي زلو حقزات نحدش تمزاتي نان بروفيت أورجانيزيشنات بزحات اللو كيف كام ببالبك مشالو سلمسل كابز عدد دس بالكافتيني كندا أتسأبي بتعم خادس زبلان ندفتو نمثلك بكونفيدنس تراي تطويل كاس كم زخمزيل كاتراي تزارب بنبر بزو حاجة زي حتركب حجي مشالو ليميت جرنا نرأسناسي أي نبل كم ريزرف أي نقبرات تزلينا حاجزات ودي يشجرن له قالي تشجرن لنا نبل تستيجما نايتي كمت الناس قالو مش أب كوميونيتي ناس بحالو هاي تجاجمنت قال فريح ناسي نخونو نقر قالو نسوخي كونا قل بقى حاجز أبتي رايت تايم كبز حمس لازلو عندكنا أنا حاجز يلي إنه لو ولا يشجرن له ودي قالي يشجرون له الناس كنزارب كنت إنما نزارب تراك نفلت على النمبر كنبل علنا تحجز كأب جزيون أب ساعتون كبز حالنا منتي بيننا يكوننا كل سبز حالفو شجري مالتي سلازي حزنيات راين صاي نبل شلل عين نبل نبر بزو حجزات الله بزو سابورت سيستم الله بزعدي هجس بخوم جرنا ندك أنا نقول إنها هنحجزهم ستطبق كويني سمعني بينحوي. Thank you, Ordahaftei. Amuda Naina, I've got one question, which is $1 million question. Are you ready? Yeah. Okay. كي تسكف كمرلس اللي كنت حقق نقرني أزدلي. In general, سوما قبلكي اتهزبنا أب كندا دلو اتي إرتراوي ويتغلى الله بحابشة كله كما يخيدالو بحدارو منوابرو بتعوابيادو بقطبا بتسوشيال لايف كم حبرة سبسي كما ينخيدالنا نبصبو دايركشن دون خيدالنا مسلكي ويكا we have to change our direction كم زند قصلوت لنا أب حما درجة ودقينا ختبلي سلازي كم يالو هزبنا كم زبالك 1 million question $1 million question يا حق I'll take the responsibility راح تحق نقرني هاي نبزت عمقت على اللي يدخل يقن حق من زرابي خالد فتوغ زرابي كوميونيتينا تبقى خيدالو اللي أمنني أنا sadly بخري أخو لخصي بزح ناي محداس ناي حتى حساس با محداس لوتي ناي النبابرا ناي spiritual كله سي بقى بتعمل لوتي اللي ناي شك نقبرو لنا نفسنا each individual خاد جمر ناتو أنا حلفي لخيدا بينام حاوين عها خلوت أكا أبخا لوتات كم تأكلني that's impossible
أنا مجمرة خلوة دلني أم نفسي نتالوتس أبرسي خمسة أزخد أنا جن ملو حلفنا تكوسد لأن awareness أتي من يعيردي أم من تعلا كبابين تايب أبي درجة له أنا زبل حتوتات بعلي مليساسي أبزن مدات قولوا لني أبزن نمن تسلم أنت أخذت قولوا أوكي كم يجي رخ الريو خل كم يجي لو تخمت خل كم يجي محياشات كم تخل زبل حتو أنا يزملسو أنا خالوتي أب هوتي أجن جمر هجي كلنا each individual أبنا النفس وكيفنا كنا حتى مزلو ما عاد حتو تاتلو مالتيو as a community تزي كوينو جن تأكيدنا I don't know نعيه سكفني هجي أباناس دحان أوكي عبينا إنا من البات بند خد قبرو ديت درجة بت إحنا هنكون إنها توليت كتب تخليها قل إتهم نولدهم متى generation دخون متى ولدو زخونو سي أنت عينت تقلوا إنا نمتعلو أنت عينت ولدو إنا نعد زلنا نزب الحتو قلنا عيب تعمي كنسرن دقبرني هناتو أنا ندحد أصبو أكايدا دي باللي كوينو سي هناتوس بزبال كوي كونا نولا دي بالتقباري رول موديل كون علني تزبلو كنبرو لني انت عينتا كايدا إز خيد إن شاء الله إذا كله سي بقى أنا أنت دي جريوس دك أي سي طبعا نقول نحد أنا بجزا خوينا ندحر كم دي لشجارة ستي بسيمبل إكزامبل كم تو مالتيو مستت أبزت أو لا قريبة إجريس إلى خمبو قبردو عيلتا خوينا أمو مستيت تستوي شجارة تستخبلت خوينا نوديسي بزعبا شجارة مستخزار بدلي كون as an example نسو أكرباس لازم تقلي كبلون ندحر كوينا سي سخخ بلن اللي كنا عقني وانتو لادي سو حجسي نتنقبرو نغا كتعرف ندحدو الكوينة سبك حم ندحدو الكوينة نولادي كاي تتعرف دبلو تهاليسي it's not gonna work حجي كابت حج بالسيمبل بيزيك اكزامبل اللي دم توزر لوخ after دعابي خيدنا جن مالت ناي spiritual مشالو تي شيك نقبرو لنا I think أو يمثلني تي ماسي تمنفس ناس spiritual دبال هيوت ناي نسوى دسبس أقداسيو منفس علنا نفس لنا سقال لنا نزو كله خاسي نملؤ لنا دينا نخلو سي بقى بوتوس نرخبلو لنا دينا ويدما نعو في دقبر نجرسي علنا ديو ريسورسز ويدما أمنتاي معتنا دو علدلوسي كلنا خنحتت علنا تزي كوينو تأكيدانا تصبق كوينو عيسمعنني أنا انتاي كأت اللي علو كله زحزنا نخا تصبق علنا إلنا محسابنا ويدبلت حبرة سبينا ويدما بقى نحناس مشالو كمزي دبلت أخاب كله جينا نفسنا نريو كستالو هجي إذا خا جيجا خويني يسمعنا أنا مالتي مناتو بإيكونومي دي خاخت ببزح نجراسي دهرنا لنا اللي أنا إذا حسبانا نفسي مناتو بزح كوميونيتي سلازري بتعم بقى بهافت درجة ببزنس درجة ببزح حمزة ترمسو كاب هند جميركا مالتي هندسي أبا عقرهم سي بتعم تدخلنا سي بتعم تحت يزلو حاجري مش هندي أبزمت يوم جن يمهر يوم بتعم يوم سمارت بتعم يوم نفعات نت السيستم بتعم يوم تتقاملو نخفتمو نخبلو خاء انتايو تكولابوريت مقبارة حابير كان معياي بتعم السوت أمرات كاء اللو نحنا نخل نبر كلنا إناس segregated نايلة كان يرعنتوي كمز نخل نبر كلنا بجروبينا ننبر بجروبينا نحسب عفت عبيت قال خون كلوجن ننبينا إنا عينا مخرنينا خماني انت مخرناون تقبر ملس كل جزء تصبق كي كون خيلي ناتو بقى متحققاز ناي متحققاز منفسنا هنا معاسيب سب مستشجرة مسحمة مستأمي كمان إلا نزقوي عبت بلتقنا جن عين ركبنينا حجي نمنتها كم زخونا جن يرد عنني تو opposite خو أمين of course تطبق لمدن بحلنيو نستشجرة محقاز بالتعب تطبقيو أملا خاونيو جن عبت كان نمنتها دين التحقاقس نمنتها حابيرنا تتأميرنا خنسرح كالزين دلي قالن حتى بقيسهم بقى بأسلو بيزنس جميرو بارتنر كوينو بأسي بخندي قالن فحفح شعو عينيتا خوين كاها كسارة دقادة بيت فردن قالن من ملاس كم زحجي بزو حاب كومنيتنا يرأيو اجي إذا خمسات كله سي بتمرتي يخون بخلو نقال اسكيل كنقبر كنبلت خوينا قداما إتنا spiritual وشتنا زلو ناي منفساوي هايمانوت هايكم كن نزارب دلو منفساو مس أملاح زلنا ركبسي كمينا نعوسي بقلاوي مالتي نعو كن حتى شيء كنقبرو كنفوسو كنكونو زلنا حنكونا لنا كأو حالفو خاء بإيكونومي خون إن شاء الله بخلو سي بتي prosperity بدأ جزر أي نجار هون خن عبي كنسعر لنا يبلغن عفت ما بوشت أو دلو نجار جن مجمرة كنجمرة لنا كافت منفساوي كافت هيل مقبل انتاي تراماري دلنا انتاي يزخلو سبك أمس نفس ناسي هايلي أوير كوين ناس كنزارة ربع لنا
شالو حلافنت كنوسد علينا أب كم زبل كي عادم كذا حتت كان أو حدا بتعمل فيل نقبر علينا أبدك أنا بزح فيل نقبر علينا أنا من تاي تاد تأبو ننوس فوقفهم ننحجم تدحتو كاب instead of blaming السوق بها هالو خبز وعلو أنا خ قب أي حلافنتي وات على خدي ناتي بارتسي قبر على خدي بزحدار نزحدار إزيابير زحت النجار ويتناتي حلافنسي يوات أقول خدي بأقبابو نلعو مجمر أنا ملس كاب بيكتم بلايجرنا نسا نسو خنبل كاب نوعل مالتي حجي كلاتنا خمسة عينت ناي أتحساس بحسبت ناي وشتاوي منفساو حسبت اندحر دا قبرنا متي ناسي بزح فوسو خمتي بزح كالو تخمتي لا تسفاي قبر كاو كي جمرنا خبرسنا هاي جمرنا جن كل جزء اندحر كم زخنتكم نوعل لنا خوي ناسي أب عين خادلو قند خير أخص أب عين حو خادلو بسر كون كم خوي نختار في مالتي unfortunately. Yeah. Thank you دحفتي منالواش كدمو معصاونا ناي last تبليو نجر تلك حسب أدلك بك يا معصاونا. كمزي بزحت I mean actually كلت مور مزحفتي recommend تزقبر دس بلاني عن تجارة نيرة نعي بتعمي زد أمان مالتيو but overall جن كم حساب مالت أنا نعطينيش تي personal دخونا نجار شير كجبر بينا حوي كل جزء كم example دمت أو نناقش حواتي كم مكر كله intentional زنجرن مالتي نمتى كأسوخا excuse كم زي بلن من جار إلى مالتي سوها أنتايو أنا سي of course أساس الاستعمال كيرو له كندا أستات عسرت عمد كأني بيني single كوينة إيه دك عد بتاني حب زي زخون عيخون حاجة zero support مالتي financial يخون بحساب يخون بدقف physical يخون ولا حنتكي هاللوني جن أقول أتوعي بالكون تسابير عي تعرفكون ما عدس عدا opportunity مخان مستخبدتو عدا opportunity مخان سلاد فلتكو ندك عدا خون كم زلني مجمرا نرأسي سب خون كم زلني رأسي تتوقبل كم زلني تعنتو يزخبلوز أنا حكون نجرات منتهم حتوتات مليسة يوردالوس منيا أنت نخميت تتوقبل دلني كم يجري إنت نوشت قوي زلني تراما ديو كل جونت تاع نوع هيل جرسي بخلت أجريت أتأودبل ناتو نعي بقعت سب خونا لأن مجمرة ندق إيكا بقعت الدخون سلازل خاو حليف خان حبرت سب كترف النحر كويناسي نزخلو كم يجري يقبر كام بالجميرة خاو حليف خا هيوت كان معبايسي تخيل مخانكا 4 قلعت ندحر بينين دع بخوف تمرتبيك خيد كيلة بيزنس كمسرت كيلة نت سيستم بنتريت كجبرو تخيلة بكونفيدنس بقانق أيخون مس كله أبتزل على تفتات كيدون كزارب دفرت ندحر كيلة سي واينات تاني اشتحافتي تن اشتحاوي كجبرو زي كل تسينجل دلو مالتي أنا انتجريو سلازي كبيد أيقونة وكله نجاس يبتصح يكالي كجبرو إلك تعمينك أبتحت جزء بحاجز بتسجع أملاخون يكالي زي كال نجار يلن مالتي حجزي يا خا مخرك هبز دلي أنا كم أخ جبر تخيله يو أن السخين السخاء excuse يبلكم توم ناشتي دزارب دلو مالتي كتمت أخو لهم جن التي كاب نيجاتيف كلها زعد إذا خمس زبل نجارات بقى بوزيتيف زخونة مشالو أنا بقى خطك أملو نتتصبو نجارات كري نتزجود لنا ده يكون التجبر اللي تي مشالو أبزع عدمت يلا حج نوات انتهي تصبو كنداسي انت عين تصبو opportunity تاعت اللو أنا خنتاي كتك أميخل كأو خفتي مجبس كفت زلو نيتح عد فرياتي كميجرا أنا not literal fruit يكون كنت بدل له انت كتكمل الكاميجر هوتي كعب دبل حتوتات كنملس تصبق كوين يسمعني تاو حليفها كم تقدم حجز بالنيون اب حلف عينبر بوزيتيف نخون قنعنا يحلونا بتصبق منفس نتسل فرات املاخ يحلونا مشالو املاخ زبال حيل خمزلو فليق ناسي فتار خمزلنا فليق ناس فرات املاخ حيزنا كله سبق ابا امثال املاخ استفتر مخانون دا فلت ناس بفقري بتحتنا كنملالس نتخفوز جبرنا ونحجب قربا جزي استمهاركو بين حوي كينو هالكامبري زي أخب لا يفتو قدم حيمانو زمهارنا مالتي محرت بقبار محرت تقبرلو نتسبمو أو قنت نبر بقى خد دقاقي مخ بدلكاسي فأتهبو عينت تمرتي تماهير عابي مخوم يخازر دعنا نيروب كومو قنو كونان أب ريسنت عمتات قل محرت كقبرالني اتسبقن محرت كيرو لي
ኣብ ሂወተይ ኦፍ ኮርስ ቢዝነስ የብሉን ማለት ወይ ድማ ከም ካልእ ግዜ ንኽዕምፀኒ ይኹን ንኽብድለኒ ወይ ንኹም ዓይነት ተግባራት ኣብ ሂወተይ ክኸውን ፍቓድ ሂቦኒ ግን ከዓ እቲ ነቲ ሰብ ከዓ ወይ ከምዚ ምፅላእ ይኹን ከም ኣሎ ምሽ ቅርሕንቲ ዓይነት ነገር ወላ እኳ ምሕረት ገይረ እንዳበልካስ ግን ኣሎ በቃ ኣይ ሰብ ዝጥዑይ ሰብ ኣይኮነን ዓይነት ኢልካ ክስታይ ትኸውን ከምኡ ነይርና ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ዘላትኒ ርድኢት ግን ብፍላይ እታ ሓንቲ ሬኮመንድ ክገብራ እዩ ዝበልኳ መፅሓፍ ዝሓገዘትኒ ማለት እዩ you bless them በቃ ነቶም ከፍእ ገበርትኻ ውንሲ ነቲ ምሽ መፅሓፍ ቅዱስ እውን ንብል ነቶም ክስታይ ክምስ ንፀላእትኩም መርቑ ይብለና እዩ ዋላ መፅሓፍ ቅዱስ በቃ ትምርቖም you bless them ፅሕማ ገይርካ ኣሎ ኦፍ ኮርስ ኣላው ትገብሮ ማለት ኣይኮነን ኣብ ሂወትካ ደጊሙ እሱ ዕሽነት እዩ ናቱስ ምስትውዓል ኣለና ጥበብ ተዋሂብና እዩ ከምኡ ማለት ኣይኮነን ግን እንታይ እዩ ነቲ ሰብ ትባርኾ በቃ ምሻሎ ብለስ ትገብሮ ጥልኢ ዘይኮነ ሕማቕ ነገር ዘይኮነ ገለስ በረኸት ሽዑ ንዓኻ ቅድሚኻ ፅቡቅ እዩ ዝኾነልካ ሕጂ እዚኣ ዓባይ ትምህርቲ ተማሂረ ብጣዕሚ ንዓ ፕሮሰስ ትገብሮ ዘለኹ እሞ ካብ ውሽጥኻ እውን ፍቕሪ እዩ ዝመልእ ሰላም ነገር እዩ ዝመልእ እሞ ንዓኻ ከዓ ዓብይ ፈውሲ እዩ ዘምፃልካ ነቲ ንፅባሕ ንግሆ ድኸውን ኣብ ሂወትካ ትኸዶ መገዲ እውን እንዳቕናዓልካ እዩ ዝኸይድ እሞ ምሕረት ምግባር ብቕንዕና ምምልላስ ነቲ ክፉእ ገባሪኻ ከዓ ኦፍኮርስ ኣክሰስ ትቦ ማለት ኣይኮነን ደጊሙ ክብድለካ ግን ኣብቲ ዘሎ ግን ብርኽ ተብሎ በቃ ምሻሎ ትባርኾ ብለስ ትገብሮ ኣስክት ተን መፅሓፍቲ እንታይን The Game of Life and How to Play It ክልተን ሓንቲ ፀሓፊት እያ ፅሒፋተን 1920 ዝፀሓፈቶ ልዕሊ 100 ዓመት ፅቡቅ ዝንበብ ድሽየጥ ዘሎ መፅሓፍ እዩ እታ ሓንቲ ከዓ The Power of Your Word Okay. الساوند صحفيتي أنا مجمرة ألاتني فلورنس قالت باليامس أنت فلورنس كلتي أنا ساعات حفاتنا يعني so the power of your words اللي كده حنت مش صب أبزون صحفانينا كل ساكن قبرينا يرد حفتي بتعمي زمسكنكي يغني لي كبرتي هذا اللي صب جزء أني حنا بتعمي تحقيسه بزحكات صب وزهنا information كتب الناس أنا حكي I'm sure إذا سمعتنا تحقيسهم مالو بزح كأن عم تكم أبتي وتم كأن قدميت كسجومو زجورم بزح نجر يمكن لهم thank you very much thank you بين حوي أنا بتعمي إذا مسكن عمين كاسلز عدم كان نخبرك no problem تخاطرتنا كم زخ سمعوات صنعكم بتعم تصبوا جديد أنا حنا أخل دخلنا information كهيباتنا إذا نجرزي بزعبا كندا كوخن زارب نتصنعنا قلنا كندا تراح تملك دي كونسي لازم كلاتنا أبدا جزر لنا زملكتي سلازي كم غيرنا نقدميت كنسجو مالنا إلى بزح بوزيتيف زخونا مال اختختبنا تانيحا سلازي أبزل لكم برتعيكم قليل هوت يلن جن كل نجر تعالي دلي سلازي برتعو تبهو سرحو እግዚአብሔር ቃ ዓወትክበኩም እዩ ምሳና ስለ ጽናሕኩም ብጣዕሚ ኢና ነመስግነኩም ግዜኩም ስለ ዝሃብኩምና ጽኒልኩም ስለ ሰማዕኩምና የቀኒልና ክብረት ይሃበና ሎም ምሸት ኣብዚኣ ክንውዲእና ብተመሳሳሊ ፕሮግራም ካልእ መዓልቲ ክንራኸብ ኢና ቴንክ ዩ ቨሪ ማች